بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا متابعينا في كل مكان عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا اليوم الثاني والأخير لحساب الجولة الثالثة ضمن منافسات دورينا، دوري نجوم العراق لموسم 2026-2027. هنا البصرة حيث التاريخ، هنا أرض الكرم والكرماء، هنا يلتقي دجلة بالفرات ليشكلا معا شط العرب. هنا الشعر والأدب والتاريخ، وتاريخ لا ينسى. هنا السياق، هنا عطا السعيدي. وهل هنالك أجمل من البصرة؟ حلوة وتراجيها النخل يعشقها ليطبلها. البصرة ما حطت كحل، شط العرب كحلها. هنا ليلة استثنائية من ليالي دورينا، ولقاء جنوبي خالص بين السفانة فريق الميناء والسومري فريق الغراف، المنتعشين بالجولة السابقة على مستوى الانتصارات ولاستمرار النتائج الإيجابية. أتمنى لكم طيب المشاهدة، وأن تكون 90 دقيقة مليئة بالمتعة والشغف والإصرار والأهداف والهجمات. تحياتي لكم حسين سمير معلقا وواصفا لهذه القمة الكروية. ملعب الفيحاء هنالك بالبصرة، هنا هذه الصورة الجميلة، وحكم اللقاء اللي يقود مجريات هذا اللقاء بالتأكيد الطاقم التحكيمي بقيادة الدولي واثق محمد يساعد وليد كامل ومحمد جاسب، والحكم الرابع كرار ماجد. أما بغرفة الفيديو بغرفة الفار علاء سلام ووليد عبد سلطان. مواجهة تعتبر مهمة بالنسبة للفريقين الميناء والغراف من دون خسارة على مستوى الجولتين الماضيتين. أيضا مواجهة ما بين حسين عبد الواحد مدرب فريق الميناء والتونسي يامن الزلفاني مدرب فريق الغراف. مواجهة صعبة ما بين الأزرق والأبيض، ما بين التاريخ العريق لفريق الميناء وما بين الغراف الذي وصل الموسم السابق وقدم حضورا مميزا، واليوم هو بموسم الثاني على مستوى دوري نجوم العراق. واحدة من اللقاءات المرتقبة، واحدة من المباريات المهمة بالنسبة للطرفين، يمتلكان نفس عدد النقاط. ايضا ستنطلق صافرة الحكم الدولي واثق محمد، وسنوافيكم بتشكيلة الفريقين. خيارات حسين عبد الواحد، خيارات يامن الزلفاني. ايضا مشاهدينا متابعينا عبر قنوات شبكة الاعلام العراقي، تحية ابدية طيبة للكل. تنطلق صافرة البداية من يمين الشاشة بالوانه البيضاء المعتادة فريق الغراف، ومن يسار الشاشة بالالوان الزرقاء سفانة الجنوب فريق الميناء. اذا هذه هي المواجهة التاريخية الثالثة ما بين الفريقين. شاهدناهم الموسم السابق تواجهوا بمباراتين، واحدة انتهت للغراف بنتيجة 1-0، وواحدة انتهت للميناء بنفس النتيجة 1-0. واليوم هو اللقاء الثالث وموسم جديد وحكاية جديدة، ودورينا مستمر بالعطاء بالليالي المميزة. شوف ملعب الفيحاء، هذا الملعب اللي يتسع ل10,000 مشجع. اسمع الطرب وشوف الألوان الموجودة على المدرجات، من اليسار بألوانه الزرقاء ومن اليمين بألوانه البيضاء. ايضا تشكيلة الفريقين بالنسبة لأصحاب الدار الميناء: عبد سليم حماد بحراسة المرمى، الخط الدفاعي التونسي مالك ميلادي بجوار سعد ناطق وأحمد عبد الحسين خالد كردغلي، وبالنسبة لخط الوسط محمد صالح وعبد الرزاق قاسم وفهد اليوسف، ياسين سامية، كرار جعفر وحسام الحباسي. أما بالنسبة لفريق الغراف بحراسة المرمى حسين علي جولي، والخط الدفاعي بعد هذه المحاولة لكن الإبعاد، اي نعم، خط الدفاعي النيجيري أوبانور والتوغولي أجبوتشو، علي فائز ومصطفى مؤيد، خضر علي وجابر محمد، مومبا وآتسام، شريف عبد الكاظم وتايو. هكذا هي الخيارات اللي دخل بها كلا المدربين بالنسبة لهذا اللقاء. يعلمون تماما بمدى صعوبة هذه المباراة، لكن عامل الأرض، عامل الجمهور ممكن يعطي الأفضلية، ممكن يعطي الأسبقية للسفانة للميناء، لكن الكرة بعد تدخل اللاعب مصطفى مؤيد تتحول إلى ضربة ركنية. هو مصطفى مؤيد القادم من أبناء مدينة البرتقال من ديالى، وهذا هو أيضا المدرب يامن الزلفاني القادم من ديالى. استلم الفريق نعم خلفا للمدرب قحطان شتير اللي هو مدرب نادي كربلاء حاليا. والضربة الركنية بالنسبة للميناء، الأسماء الجديدة اللي تمت إضافتها هذا الموسم، والبداية القوية اللي لا زالت تقدم نفسها بأجمل صورة بعد التعادل الأول بالجولة الأولى أمام الزوراء.
وبعد الانتصار امام زاخو. وهنا الكرة الخطيرة لا زالت والتسديدة الاولى لكن سهلة باحضان حارس المرمى حسين علي جولي اللي قدم اداء استثنائيا بالجولة الماضية امام فريق نوروز. وبذلك الكرة تصل الان الى اكبوتشو، عملية ارسال الكرة العالية على الطرف الايمن لفريق الغراف، لكن الراية موجودة. الكرة طالت باللقطة الماضية اللي شاهدناها عن طريق اللاعب جابر محمد، وهذا هو السوري خالد كردغلي. اذا تشكيله بالنسبه للفريقين هي تشكيله واسماء مميزه تمت اضافتها وتم تعزيز الفريقين لهذا الموسم على مستوى الانتقالات، وهنالك ايضا اسماء غادرت كلا الطرفين، لكن البدايه القويه اللي قدمها يامن الزلفاني وحسين عبد الواحد افضليه كانت واضحه بصوره كبيره عن طريق الجولات الاثنتين الماضيتين. كره تصل لسعد ناطق، عملية تغيير اللعب بكرة أرضية بوسط الملعب أو عالية بوسط الملعب. هذا فهد اليوسف اللاعب السوري قادم من القيثارة، وبذلك الكرة تعود لمصلحة سعد ناطق الخط الدفاعي أيضا القادم من دهوك صاحب 32 سنة. تمريرة تعود مرة أخرى بناء اللعب. الجماهير المينائية جماهير السفانة بعد الجولتين التي مضت الآن الإقبال الجماهيري بدأ يزداد والحضور الجماهيري. الله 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 الله، شوف التلاعب، شوف المرور. هنا الكرة بوسط الملعب لا زالت لمصلحة الميناء بعد أن كانت بالوسط تتحول على الطرف الأيسر. حسام الحباسي هو اللاعب التونسي المميز. الكرة اللي تعود الآن بوسط الملعب، عملية تغيير اللعب لعبد الرزاق قاسم. الكرة من الطرف الأيسر، ممكن الآن المحاولات للاعتماد على الكرات العالية لكنها عادت الآن لتهدئة الأمور، لتغيير الرتم أو لتهدئة الرتم بكرة عالية تتحول من اليمين الآن خطيرة للميناء. هذه للسفانة، الله الله على الفكرة، الله على الفكرة. لكن الكرة تعود الآن، هذه نقلة لمصلحة لاعبي الغراف بعد أن كانت لآتسام اللاعب الكاميروني. هنا مرور ممتاز لكن صافرا من الدولي واثق محمد. بداية قوية من الميناء وبسالة دفاعية من الغراف وبداية مشتعلة من الطرفين. هنا ملعب الفيحاء، هنا البصرة الجميلة، هنا الغراف الذي وصل من ذي قار. مواجهة جنوبية لها طعمها الخاص بالتأكيد ما بين ذي قار، الغراف، الناصرية، البصرة، جنوبنا الجميل. إذا الكرة اللي تصل بهذه اللحظات بالمناسبة الميناء اللي أنهى الموسم السابق بالمركز الخامس عشر برصيد 42 نقطة، كان فارق مركز واحد أفضلية للغراف الموسم السابق، انهى بالمركز ال14 برصيد 44 نقطة. موسم جديد، أسماء جديدة، طموح متجدد وعزيمة حاضرة بالنسبة لكل الفرق المشاركة على مستوى دوري نجوم العراق مع الوافدين الجدد اللي وصلوا. هنا كرة لمصلحة ياسين سامية السوري والتغيير من الطرف الأيمن للميناء، لكن الكرة عادت مرة أخرى ولا زالت للأزرق. الآن عبد الرزاق قاسم هو اللي يصلح الأوتار، لكن الأوتار ذهبت إلى خارج الملعب هذه المرة وتتحول الكرة إلى رمية جانبية وكأننا حسدناك يا عبد الرزاق، والكرة إلى خارج الملعب. اليوم مسؤولية صعبة. هذا هو حسين عبد الواحد اللي استلم الفريق خلفا للمدرب لؤي صلاح الموسم السابق. اي نعم، استلم الفريق بالجولة 19، أول مباراة قادها أمام القرمة وفاز 2-0. بالمناسبة هو الموسم السابق قاد الفريق 18 مباراة، انتصر ب5 وتعادل ب7 وخسر ب6 مباريات. حسين عبد الواحد، الآمال الكثيرة والمسؤولية الصعبة التي تقع على عاتق المدرب حسين عبد الواحد، وكذلك هو الحال بالنسبة لمدرب الغراف التونسي يامن الزلفاني. جماهير الغراف جماهير كبيرة، عندما تلعب أو عندما يلعب الغراف على أرضه ما بين جماهير ملعب الناصرية تشاهد هنالك لوحات أوروبية. وهنا النقلة للميناء من اليسار، متابعة لا زالت بالنسبة للسفانة أول وثاني، لكن النقلة الثانية كانت بعيدة وعملية الإبعاد حاضرة. هنا البحث عن المهاجم تايو اللاعب النيجيري، بذلك الكرة تصطد وتعود إلى سعد ناطق. بفترة من الفترات كان يلقب بالفدائي على مستوى البسالة الدفاعية بالنسبة لهذا المدافع الممتاز. كرة تصل من الطرف الأيسر بهذا التوقيت، يتركها للسوري فهد اليوسف، خبرة طويلة بدورينا وإنجازات كثيرة تم وضعها مع فريق الشرطة لهذا اللاعب السوري الممتاز فهد اليوسف. كرة تعود الآن، الله على المرور في غاية الهدوء.
التركيز الآن مطلوب بهذه اللحظات. كرة تصل من الطرف الأيمن، نقل اللعب بعد أن كانت لحسام الحباسي. التونسي يختار العودة، تصل من الطرف الأيسر، بداية مينائية قوية، بداية قوية للسفانة. كرة تعود الآن عبد الرزاق بوسط الملعب، تبادل التمريرات، المندفع نحو الأمام، قلب الدفاع سعد ناطق. هذه الإعادة بالشاشة المصغرة للكرة اللي تم الحصول عليها لحارس المرمى حسين علي جولي. وهنا الكرات العالية السريعة الخطيرة. الله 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 الله، هدف للعراقة، هدف للتاريخ الجميل. رفعت الأشرعة، تحركت السفن. هنا القبطان كرار جعفر يبصم على أول أهداف الميناء للسفانة. يلعب هو كرار جعفر. الله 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 الله، العرضية المثالية الذي وصلت من الطرف الأيمن، والمتابعة والفينشنج والإنهاء الجميل، وهدف أول للميناء بالدقيقة 8 من عمر اللقاء. بداية قوية مشتعلة لأصحاب الأرض. شوف اللقطة، هي بدأت هنا، عبد الرزاق قاسم هو اللي غير اللعب على الطرف الأيمن، بعد ذلك وصل الحباسي وقدم كرة على طبق من ذهب، وكرار جعفر يبصم على أول أهداف هذا اللقاء. الله على التمريرة، والله على العرضية، والله على الإنهاء. يلعب هو البصراوي، يلعب البصراوي ويسجل أول أهداف اللقاء للميناء، لها من بداية قوية للميناء. شوف الله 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 الله، هنا يرددون اليوم للميناء تعلى الراية، وذول الاتراس تظل وفاية، والكرة تصل الآن مطالب بردة فعل الغراف، مطالبين أبناء المدرب يامن الزلفاني بالعودة والتعديل. هنا المباراة اختلفت، هنا الأمور تغيرت، وصلت الأهداف، سجلت الأهداف، الرغبة ستكون مختلفة، الروح ستكون مختلفة، الطموح سيكون أكبر. كل هذه الأمور سيبحث من خلالها كلا الطرفين. الآن الغراف، الفريق السومري، مطالبين بتعديل النتيجة. لا زلنا بالبداية، ولا زلنا هنا بأول 10 دقائق من عمر اللقاء. هنا جماهير الميناء على المدرجات. هذا فهد اليوسف صاحب 39 سنة، هو ثاني أكبر لاعب موجود في دورينا بعد الحارس المخضرم سرهنك محسن بفارق أشهر قليلة، يعني ليس بالفارق الكبير. وبذلك المخالفة الآن لفريق الغراف لمصلحة السومري الذي وضع وقدم موسما سابقا استثنائيا، وبدأ بأول الجولات مميزا كعادته. يبحث الآن عن هدف للتعديل لعودة الثقة لقلوب اللاعبين. هنا كرة ثابتة للغراف، التركيز العالي، هنا الإصرار للبداية القوية لردة الفعل من أجل التعادل بهذا التوقيت. مخالفة الآن، مخالفة بهذه اللحظات قريبة جدا على منطقة العمليات، منطقة الجزاء. تركيز عالي بانتظار صافرة الدول. يوافق محمد لاستئناف اللعب بهذه اللحظات. ننتظر الآن، تصل الصافرة والتصويب، لكنها مرت إلى خارج الملعب. محاولة جيدة بمحاذاة العارضة لحارس المرمى عبد سليم حماد. كرة مرت عن طريق اللاعب النيجيري أوبانور بالرقم 27 صاحب 30 سنة، قادم من نادي الاتحاد العسكري الليبي، وسبق وأن لعب للاتحاد الأفريقي التونسي. هذا هو أوبانور. الكرة تعود الآن لفريق الميناء. يعني المباراة لم تعطينا فرصة لذكر البعض من المعلومات اللي ردنا نتكلم عنها قبل لحظات، لكن شوف اللوحة، شوف الأجواء، شوف الجماهير، شوف المدرجات، شوف ملعب الفيحاء، هذه البصرة، ومواجهة أمام أبناء ذي قار. المواجهات الجنوبية دائما لها طعمها الخاص، وبذلك الكرة تصل من الطرف الأيسر. لا زلنا بالدقائق أو ربع ساعة الأولى من عمر اللقاء. استحواذ واضح للميناء، سيطرة زرقاء على اللعب، لكن الغراف من الممكن بأن يحرك صفوفه. شوف السيطرة على وسط الملعب، عندما تلاحظ أمامك بالصورة عزيزي المشاهد 5 لاعبين من لاعبين الغراف يتواجدون بالوسط للبحث عن افتكاك كرة وشن الهجمات المرتدة. هذه كرة الآن تعود إلى حارس المرمى عبد سليم حماد.
الذي قدم الجولة الأولى ممتازة كانت أمام فريق الزوراء. المباراة اللي انتهت من دون أهداف 0-0 كان نجم اللقاء هو الحارس عبد سليم حماد. أما بالجولة الماضية تحدث عن الحارس الآخر حسين علي جولي اللي هو كان نجم المباراة أمام نوروز. هذه كرة تعود الآن لفريق الميناء، دوران وتلاعب لكن لم تكتمل، وخضر علي يتدخل الظهير الأيمن. هنا اللقطة لكنها مرت إلى رمية جانبي. رمية جانبية الآن، كرة اللي طالت باللقطة الماضية على اللاعب جابر محمد، وبذلك يتصل بالوسط لفهد اليوسف. تغيير اللعب للعودة للخط الدفاع الآن. سعد ناطق. الأمور بدأت تصبح أكثر هدوءا، نتحدث عن الاستحواذ. أما شن الهجمات ممكن الغراف يصل بهذه اللحظات، لكن الميناء لا زال طامحا، لا زال محاولا، لا زال الآن لفريق الميناء بحث عن هدف ثاني بالدقيقة 14. هنا كرة شن الهجمات، الثلث الهجوم الأخير تأخر بهذه الكرة، وهنا اللقطة تعود إلى سعد ناطق يرسل كرة عالية من الطرف الأيسر، متابعة لا زالت، اللعب على الأطراف، تصويبة لكن الأقرب حسين علي جولي على مرتين يتصدى لهذه الكرة. ردات الفعل، معلومات الإحصائيات، الجولة السابقة نعم الميناء حقق انتصارا مهما على زاخو بنتيجة 2-1 بهدف من ياسين سامية وهدف من بنو فلافيو لاعب المتواجد على دكة البدلاء اليوم. أما بالنسبة للغراف اللي حقق انتصارا مهما وثلاث نقاط أولى بهذا الموسم أمام فريق نوروز بهدف نظيف سجل اللاعب شريف عبد الكاظم من ركلة جزاء. الآن الكرة لعبد سليم حماد. سعد ناطق، استحواذ وسيطرة بالنسبة للخطوط الدفاعية لفريق الميناء مع عودة اللاعب عبد الرزاق قاسم لبناء اللعب. أيضا هنا مالك ميلادي اللاعب التونسي وعملية التمرير على الطرف الأيسر. هذه هنا تبادل النقلات. الميناء الموسم السابق نعم لم يكن بأفضل أحواله لكن أنهى بالمركز ال15. نعم بداية كانت مع المدرب لؤي صلاح مدرب نادي أربيل حاليا حتى الجولة 19، بعدها انتقل الموسم السابق إلى فريق الزوراء. إذن حسين عبد الواحد وبداية حقبة جديدة مع السفانة، وكذلك هو الحال يامن الزلفاني مع فريق الغراف. هنا الكرة بالوسط، على ما يبدو هنالك صافرة يؤكدها الدولي واثق محمد بهذه اللحظات. ننتظر الآن البداية اللي قدمها فريق الغراف الموسم السابق، هو أول وصول في تاريخه لدوري نجوم العراق، يعني بدأها بداية جدا ممتازة. أول 3 مباريات مباشرة كانت انتصارات، وبعدها نعم انتصر على الموصل والكهربان وفط ميسان. يعني تخيل الغراف الموسم السابق هو أول وصول له لدور النجوم، وتعرض للخسارة الأولى بالجولة السابعة أمام أربيل اللي كان في ذلك التوقيت متصدر بفارق بسلم الترتيب. كرة تصل الآن لفريق الغراف من الطرف الأيمن، محاولة للسومري لردة الفعل للبحث عن فرصة للتعديل لكن تأخر بعملية التمرير باللقطة الماضية. تصل الآن بالوسط، سريع الكرة على اليمين، لا زالت للغراف، تمويه ممتاز. جابر محمد يختار العودة والتمرير بوسط الملعب. الآن نقل اللعب لمومبا من زامبيا اللاعب مومبا. تعود الكرة الآن لفريق الغراف، نقل اللعب، تهدئة الأمور، هذا ما يريده فريق الغراف لأن يجد ثغرة، لأن يجد فرصة، لأن يجد مساحة، هذا ما يريد المدرب يامن الزلفاني. كرة من اليسار لمصلحة أوبانور، تمرير الكرة بعد أن كانت بالوسط عن طريق الكاميروني آتسام، تعود إلى آتسام الآن يبحث عن أوبانور والكرات العالية، لكن هذه المرة من دون أي تركيز ينتهي بها المطاف، سهلة لحارس المرمى عبد سليم حماد. الأمور نوعا ما أصبحت أكثر هدوءا لمعرفة الخلل وين، يعني هذا ما يريد كلا المدربين لجس النبض. يعني لازلنا بالدقيقة 17 من عمر اللقاء. هنا مرور ممتاز لكن الصافرة حضرت. هل هذا هو كرار صاحب الهدف الوحيد بهذا اللقاء؟ لذلك الكرة تحولت إلى مخالفة. أي نعم هو كرار.
هو كرر جعفر اللي سجل الهدف الأول والوحيد بهذا اللقاء. سعد ناطق يعني يامن الزلفاني يشاهد بالتأكيد جميع الحالات داخل المستطيل الأخضر، يعلم تماما بمدى أو ماذا سيفعل بالدقائق القليلة القادمة، أو حتى ممكن ينتظر الشوط الثاني، يعني ممكن يغير رتم المباراة، ممكن يضيف خطة مختلفة. هنا جماهير الميناء، جماهير السفانة المتواجدة على المدرجات، تعود مرة أخرى مدرجات الميناء بتاريخها العريق بتاريخها الكبير. الميناء اللي حقق الدوري مرة واحدة موسم 1977، هو أول نادي من أندية المحافظات العزيزة يحقق الدوري، كان في ذلك التوقيت مع المدرب جميل حنون، عندما كان الهداف شقيقة جليل حنون برصيد 11 هدفا. مرت تلك السنوات الطويلة ومرت يعني فترة طويلة من الزمن، لا زال الميناء محتفظ بتاريخه، لكن منصات التتويج أصبح بعيدة عنها بالفترات السابقة. ممكن يعود بهذه الفترة، ممكن يعود الميناء وعشاقه، لكن هنا كرة من الطرف في الأيسر تنفذ بهذه السرعة من هذه المساحة، أراد أن يصوب بل اختار أن يرسل عرضية لكنها مرت إلى خارج الملعب. الكرة مرت وطالت بهذه اللحظات. يامن الزلفاني مع الإنجازات اللي حققها، تحدث مع نادي المريخ السوداني، كأس السودان 2018، كأس السوبر العماني مع الظفار العماني، وحقق جائزة أفضل مدرب بالدوري التونسي بموسم أو بسنة 2021. هنا كرة للميناء بالوسط خطيرة للسفارة، ممكن يبحث عن الثاني، هذه نقلة محاولة لا زالت خطورة والتسديدة لكن مرت إلى خارج الملعب. تصويبة يسارية عن طريق اللاعب حسام الحباسي، اللاعب التونسي حسام الحباسي باللقطة الماضية. حسام حباسي القادم من نادي النصر الكويتي صاحب 30 سنة. بذلك الكرة تعود الآن لأوبانور. أوبانور توجيهات حاضرة من المدربين، الحديث اللي لا زال موجود على خط التماس كما ذكرنا يامن الزلفاني، بالتأكيد مساعدة الحاضر صادق سعدون، اللاعب المميز المدافع الرائع اللي كتب تاريخا رائعا. نعم هو من اللاعبين القليلين اللي احترفوا خارج العراق، احترف في كوريا الجنوبية، اللي لعب مع نادي أنيانغ LG الكوري الجنوبي قبل أن يعود إلى العراق ويكمل مسيرته مع نادي الطلبة، واعتزل نهائيا سنة 2005. صادق سعدون محطة أخرى، عمل مدربا للحسين والطلبة والديوانية، ومساعدا مع يامن الزلفاني في 3 محطات مع الطلبة ومع ديالى والآن مع الغراف. هذه اللقطة قرار جعفر أمام من؟ مع أتسام الكاميروني. سلامات لقرار جعفر. 20 دقيقة أولى مرت ولا زال الميناء متقدما بهدف نظيف. لا زلنا ننتظر أي الأحداث تخبأ أو مخبأ لنا بشوط اللقاء الأول. هل من الممكن أن نشاهد المزيد من الأهداف أو تبقى النتيجة كما هو الحال؟ خلينا نشوف، هل يسجل التعديل الغراف؟ هل يسجل الميناء هدف آخر؟ هل تبقى النتيجة 1-0 حتى نهاية شوط اللقاء الأول؟ لننتظر ونترقب ماذا يخبئ في جعبة حسين عبد الواحد وماذا يخبئ يامن الزلفاني. عبد الرزاق قاسم، تبادل التمريرات بالخطوط الدفاعية لمصلحة الميناء. كرة من الطرف الأيسر الآن، وصلت لفهد يتركها بتمويه ممتاز، نقلة لا زالت، تمريرة، الله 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 الله، هل تكتمل اللقطة بهدف ثاني؟ والكرة اصطدت ميناء، جول للسفانة للميناء، هدف ثاني للميناء. الله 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 على التسديدة، والله على أداء وروح
وإصرار وشغف وطموح. هذا ما يريد حسين عبد الواحد. وهنا الهدف الثاني يصل بهذا التوقيت، ويا لها من تسديدة قوية من أحمد عبد الحسين، لم يستطيع الحارس حسين علي جولي أن يتصدى لها، ويا لها من بداية. يا الله على عبد الرزاق على هذه التمريرة. هنا خالد كردغلي اللي أرسل عرضية لكن غيرت، وهنا التسديدة، هنا التسديدة وهدف ثاني للسفارة، هدف ثاني للميناء. الله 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 على التصويبة، الله على التصويبة الجميلة بهذه اللحظات، ويا لها من قذيفة بقدم يمنى قوية تسجل لمصلحة الميناء. أصحاب الدار حتى هذه اللحظة يقدمون واجب الضيافة للغراف بهدفين حتى الدقيقة 23. ننتظر الآن، نشاهد الآن كرة من الطرف الأيمن، لا زالت للغراف. هل هنالك ردة فعل؟ تسديد، الله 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 على هذه التسديدة القوية الجميلة، والله على تصدي الحارس عبد سليم حماد. الله على ردة الفعل. الآن المباراة مشتعلة من شوطها الأول، يا لها من لحظات. ماذا سيفعل الزلفاني المتأخر بهدفين بهذه اللحظات؟ شريف الآن على التنفيذ، الضربة الركنية العالية والإبعاد الحاضر من مالك مينادي، والكرة تعود الآن. هو لاعب تونسي المدافع مالك ميلادي. كرة تصل الآن من حسين علي جولي، ترسل بصورة سريعة بهذه اللحظات. شوف اللقطة، نعم الإعادة بالشاشة المصغرة لهذه التسديدة الجميلة، لكن عبد سليم حماد كان لها بالمرصاد. بطاقة صفراء على جابر محمد. اسمع الجمهور. سلامات للاعب فريق الميناء. هل هنالك ردة فعل للغراف؟ هذه هي اللقطة اللي تحصل من خلالها على بطاقة صفراء. شوط أول لا زال ممتع للمشاهدين. تحدث عن الشراسة الهجومية الحاضرة، لكن جماهير الغراف الآن على الأعصاب تنتظر هدف للتقليص. سلامات. بالمناسبة الجولة القادمة تنتظر الفريقين مباريات صعبة. هذه هي اللقطة، هذه هي جماهير الميناء. الله على الشغف، يعود الشغف مرة أخرى وتعود المدرجات تمتلئ وملعب الفيحاء. وهنا أبناء البصرة ننتظر أنا وإياكم. أي نعم، الجولة القادمة الميناء سيواجه فريق أربيل بملعب فرانسو حريري هنالك بأربيل. أما الغراف سيستضيف غاز الشمال اللي تعادل أمام القوة الجوية بهدف مقابل هدف في يوم أمس. وعندما يعني تقارن بالمقارنات، كذلك أول وصول لغاز الشمال هو هذا الموسم لدوري نجوم العراق، تعادل مع القوة الجوية بنتيجة 1-1. وإذا تعود بالذكريات إلى الموسم السابق، الغراف كان أول وصول له بدوري نجوم العراق، أيضا تعادل مع القوة الجوية بنفس النتيجة 1-1، لكن كانت بالجولة الخامسة. إذا تغيير، الزلفاني يريد أن يجد الحلول. تغييرات القادمة، عمار غالب هو اللي شارك، أقبوتشو هو اللي غادر. عمار غالب بالرقم 8 يشارك مع فريق الغراف، قادم من النفط، سبق اللعب للشرطة اللاعب عمار غالب، وأقبوتشو يغادر بهذه اللحظات. ننتظر الكرة السريعة، أيضا إضافة مرتضى علي، وهنا الكرة تعود لعبد سليم حماد. عبد سليم حماد تزداد الصعوبات على فريق الغراف بهذه النتيجة بهذه اللحظات. لازلنا ننتظر، هل هنالك ردة فعل من الفريق السومري أم هنالك استحواذ وسيطرة تبقى للسفانة؟
كرة تعود الآن بوسط الملعب. أول لمسات البديل مرتضى علي، تصل مرة أخرى بالوسط، تبادل التمريرات للبحث عن الحلول والمساحات. هل تكون الحلول على الأطراف أو اللعب بالعمق؟ وهنا الرأسية، الكرة اللي اصطدت لكنها عادت لفريق الميناء. مبدأ تحت الفرصة، هذا ما يقول عنه الحكم الدولي واثق محمد، ولكن هذه المرة صافرة، هذه المرة صافرة. سلامات سلامات للاعب الميناء. وهنا الأعصاب والتوتر والحديث من شريف عبد الكاظم والحكم الدولي واثق محمد. تهدئة الأمور، سلامة اللاعبين تبقى هي الأهم. نتمنى السلامة لكل اللاعبين بالنسبة للفريقين. هذا هو جابر محمد. هذه اللقطة اللي كانت أمام اللاعب عبد الرزاق قاسم. أيضا اللاعب أتسام اللاعب الكاميروني. كرة تعود الآن للخط الدفاعي، عملية الإبعاد بالقدم اليسرى السريعة، بعد ذلك الكرات العالية اللي تحولت بالآن. وبماذا يؤكد حكم اللقاء الدولي واثق محمد على ما يبدو نعم دقيقة للاستراحة، توقف للتبريد. الله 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 على لقطة جماهير الميناء. هذه هي البصرة، جمال مدرجات البصرة والسفانة والميناء العريق منذ سنة 1931. يا لها من لقطات، يا لها من أحداث. ملعب الفيحاء يعود مرة أخرى، حديث من عبد سليم حماد مع الدول السابق إبراهيم سالم، التوجيهات المميزة اللي لا زالت. الله، شوف البصرة، شوف البصرة وجمال البصرة. هذه اللقطات، شوف المدرجات ممتلئة، 10,000 مشجع حاضر ما بين الميناء والغراف. هذه لقطة ويا لها من لقطة لملعب الفيحاء، أجواء ولا أروع ولقطة ولا أجمل. هذه هي البصرة. إذن بانتظار استئناف اللعب، نصف ساعة مرت، ربع ساعة متبقية على نهاية شوط اللقاء الأول، ولا زال الميناء يتقدم بهدفين مقابل لا شيء. قرار جعفر هو من افتتح التسجيل، وبعدها أحمد عبد الحسين اللاعب الظهير هو اللي سجل ثاني الأهداف لفريق الميناء. كرة تصل الآن على اليسار، مصطفى مؤيد، انطلاقة لا زالت بخارج القدم، وبعد ذلك السرعة المتواجدة بهذا التوقيت. هنا البحث عن المساحات، هنا البحث عن الحلول، هذا هو البديل عن طريق عمار غالب، والكرة تتحول إلى ضربة ركنية لفريق الغراف. هل تكون الكرات الثابتة هي الحل أيها الفريق السومري؟ لنشاهد، لننتظر، لنترقب. ضربة ركنية الآن على التنفيذ، الكرة لمصلحة الغراف. هذا عمار غالب، عمار غالب تركيز عالي بهذه اللحظات. هل هنالك الحلول على مستوى الرأسيات بالنسبة لفريق الغراف؟ عمار غالب، حديث مع الدولي واثق محمد لإعطاء المساحة القانونية للحائط البشري، وبذلك الكرة الآن تلعب داخل منطقة الجزاء، وعملية الإبعاد، عملية الإبعاد. شوف قرار يبحث عن هجمة مرتدة، لكن استغلال والكرات العالية بالنسبة لفريق الغراف. ها هنا تعود الكرة لمصلحة ياسين سامية، يخسرها اللاعب السوري، تعود مرة أخرى إلى رمي التماس. مصطفى مؤيد، تجربة أخرى، تجربة جديدة بالنسبة لمصطفى مؤيد، قادم من ديالى، سبق واللاعب لنفط البصرة والطلبة والقوة الجوية والنجف. حسين عبد الواحد لا زال يقدم التوجيهات. ترسل الكرة الآن لمصلحة فريق الغراف. هل هنالك ردة فعل؟ تسديدة قوية من بعيد، لكن الخط الدفاعي على ما يبدو اصطدت بمالك ميلادي. مالك ميلادي، كرة تلعب من اليسار، عملية الاسترجاع لفريق الميناء حاضرة بهذا التوقيت، وبذلك القدم اليسرى والكرات العالية من الطرف الأيمن الآن. الرأسية، لكن الإبعاد لا زال يبحث عن الإبعاد، القوة الجسمانية، القوة البدنية، لكن يتفوق لاعب الغراف. الله الله على اللقطة، الله على اللقطة.
من علي فائز. علي فائز وخبرة السنوات الطويلة ومشوار آخر مع الغراف، قادم من النجف، لعب للطلبة والشرطة وأربيل والكرخ والصناعات، فترة احترف مع ريزا سبور التركي والخريطيات القطري للاعب والمدافع علي فائز. مخالفة واضحة لفريق الغراف، تمر اللحظات تمر الثواني بغض النظر عن النتيجة. الأجواء جميلة، الأجواء رائعة، هنالك طرق اللعب متواجدة داخل المستطيل الأخضر، هنا الروح متواجدة، الجماهير هي اللي تعطي نكهة مختلفة لمن وصل من ذي قار وآزر فريق الغراف متواجدين على المدرجات، وأيضا جماهير الميناء المتواجدين كذلك على المدرجات، تهدئة اللعب، تهدئة الأمور. يريدون الفريقين يعني لا يتعرضون لخسارة بهذه الجولة، لا يمتلكون خسارة حتى هذه الجولة، تعادل وانتصار بالنسبة لكلا الطرفين. لكن هنا كرة الجميلة وصلت للغراف، هذه ممكن هدف للتقليص، تأخر بالكرة لكن لا زالت سهلة للحارس عبد سليم حماد. هل هنالك الراية؟ اي نعم، الراية على شريف عبد الكاظم. زيج أغلبية لاعبي فريق الشرطة متواجدين اليوم بهذا اللقاء بالنسبة للميناء، بالنسبة لشريف مع الغراف. هنا فهد اليوسف والكرة اليسارية اللي تحولت على الطرف الأيمن، كذلك على الدكة محمد داود اللي سبق وكان اللاعب للشرطة، بعدها تحول وانتقل لمصلحة فريق دهوك. الكرة تعود الآن بهذا التوقيت من الطرف الأيمن، سعد ناطق اللي يقدم تمريرة بالوسط، لكن تدخل ممتاز. فريق الغراف أكثر نشاطا الآن، فريق الغراف أكثر نشاطا، لكن يحتاجون للتركيز بالأخص بالثلث الهجومي الأخير. كرة لفهد الآن، تمريرة بالوسط على الطرف الأيسر بالنسبة كرار يخسرها، تعود للغراف مرة أخرى بالوسط على الطرف الأيمن. محاولات لا زالت حاضرة، محاولات لا زالت متواجدة للبحث عن الأهداف، للبحث عن التقليص، للبحث عن العودة. هذا ما يريد الغراف، هذا ما يريد الزلفاني، هذا ما يريد مشجعي الغراف. الكرة من الطرف الأيمن الآن، بدأت الآن تحلو المباراة لكن تحتاج للمزيد من الأهداف. خلينا نشوف الكثير من الأهداف، دائما الأهداف هي من تعطي متعة للمباريات. هنا كرة لمصلحة الغراف، عالية الكرة من اليمين، هذه رأسية، هذه خطيرة لا زالت، لكن يتدخل مالك ميلادي. الراية مرة أخرى حاضرة بهذا التوقيت، خط الدفاع للميناء يطبق الأوفسايد. الراية للمرة الثانية نشاهدها بهذا التوقيت. اي نعم، الراية حاضرة لمصلحة الميناء الآن. 10 دقائق متبقية على نهاية الوقت الأصلي لشوط اللقاء الأول. الميناء هدفين، الغراف لا شيء. ملعب الفيحاء وقمة الجولة الثالثة ضمن منافسات دوري النجوم العراق لهذا الموسم الجديد، موسم 2026-2027. من تشاهدوا معنا عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي الناقل الحصري لدوري نجوم العراق بكل قنوات شبكة الإعلام العراقي. هنا بنفس التوقيت أيضا مباريات اليوم، شاهدنا مباريات جميلة ولا زالت تلعب بهذا التوقيت. كذلك بنفس التوقيت الموصل وكربلاء، والساعة 10 بعد دقائق ستنطلق مباراة الطلبة ونوروز، والمباراتين اللي انتهتا الكهرباء والقرمة بالتعادل بنفس النتيجة، هدف مقابل هدف، وكذلك النفط ودهوك بهدف مقابل هدف. هكذا هي نتائج المباريات، هو اليوم الأخير لحساب هذه الجولة الرابعة بإذن الله تعالى. ستنطلق يوم السبت القادم ب4 لقاءات، ويوم الأحد 4 لقاءات، ويوم الاثنين مباراتين ستكون يوم الاثنين. اي نعم، الدقائق تمر، اللحظات تمر، رتم المباراة بدأ يتراجع رويدا. أتحدث عن الميناء، هذه اللقطة والشاشة المصغرة لرياكشنات وردود الفعل بالنسبة لحسين عبد الواحد ويامن الزلفاني، والكرة الخطيرة من اليسار لا زالت للميناء. يندب حظ حسين عبد الواحد، يطالب لاعبيه بتسجيل المزيد من الأهداف. بالمناسبة هو واجه حسين عبد الواحد، واجه فريق الغراف الموسم السابق بالمباراة اللي فاز فيها الميناء 1-0 بهدف اللاعب ياسين سامية الموجود اليوم بصورة أساسية. كرة تصل
ياسين سامي اللي قدم موسما سابقا مميزا، سجل 8 أهداف ومنها هاتريك في شباك أمانة بغداد. كرة تعود الآن من الطرف أو بالوسط، لم يمرر على اليمين، تعود إلى الوسط، تمريرة سريعة لمصلحة لاعبي الغراف، صافرة ومخالفة بالنسبة للاعب جابر محمد. صراحة قدم شوطا أول مميزا وكان نشطا بأغلبية فترات هذا الشوط، لكن نتمنى له السلامة، نتمنى له السلامة اللاعب جابر محمد بالرقم 14. نشاهد وننتظر اللاعبين الشباب اللي ينتظرهم مستقبل مميز على مستوى الأداء اللي نشاهده. الكل لا زال يترقب. هذه هي اللقطة من سماء ملعب الفيحاء. الله على البصر يا أخي، كل الكلمات لا تكفي لوصف جمال البصرة. علي فائز الآن، علي فائز الآن تركيز عالي بذكريات الجميلة بتصويبات الجميلة والتسديدة، لكن الحائط البشري كان لها بالمرصاد، لم تمر الكرة الماضية. تعود مرة أخرى بهذه اللحظات إلى خارج الملعب. مرت هذه الكرة، الأمور ستكون صعبة بالشوط الثاني، ممكن يجد الحلول يا من الزلفاني وممكن يزيد المصاعب حسين عبد الواحد بإضافة هدف ثالث. كرة إلى رمية تماس، حديث من اللاعب أحمد عبد الحسين، وبذلك ننتظر الآن علي فائز على التنفيذ. تركيز المتواجد بآخر دقائق شوط اللقاء الأول ما بين الميناء والغراف. علي فائز على التنفيذ، يطالب زملائه بالتحرك بإرسال الكرة العالية من الطرف الأيمن، لا زال يبحث عنها برأسية، تحولت بهذه الأثناء قرار يتدخل، سعد ناطق يشتت الخطر، وهنا الانطلاقة اللي لا زالت لمصلحة فريق الغراف. هذه كرة وهذه نقلة، هذه تمريرة وهذه واحدة من التحولات الدفاعية. تعود الكرة لمصلحة الغراف، لا زال لم يفقد الأمل الفريق السومري، لن يرفع الراية البيضاء. نعم يواجه الميناء على أرضه ما بين جماهيره، لكن الغراف يمتلك عناصر جيدة، إذا أراد العودة سيحاول وسيبحث. هنا علي فائز قائد الفريق، تمريرة على اليسار للكاميروني آدسام بكرة سريعة تتحول من اليسار إلى الوسط. شوف الترويض، شوف التمرير هنا للغراف، لكن الكرة مستخلصة بهذا التوقيت. تعود الآن أحمد عبد الحسين، صراعات جسمانية، قوة بدنية، وبذلك الكرة لعبت بهذه اللحظات، لكن الكرة طالت عليك يا ياسين سامي، مرت عليك يا ياسين سامي. الدقائق الخمس الأخيرة المتبقية بهذه اللحظات، ننتظر ونشاهد الكرة بالوسط لمصلحة الغراف. أكثر استحواذا الغراف، أصبح نوعا ما أكثر سيطرة على اللعب إن صح التعبير، لكن الآن المطالبة والبحث لهدف تقليص النتيجة. إذا أراد الغراف، إذا سجل هدف بالشوط الأول، ممكن تكون الثقة أكبر بصورة كبيرة. وهنا الكرة العالية وخطيرة، لكن الإبعاد إلى ضربة ركنية. سيحاول الغراف بأن يسجل هدف للتقليص، وسيدافع الميناء للبقاء بشباك نظيفة حتى نهاية شوط اللاعبين. بذلك عمار غالب، تركيز عالي. الكرات الثابتة الآن للغراف. عمار غالب، لقطة مع المصور لمطالبته بالتراجع قليلا، يعني لإعطاء مساحة كافية. المصور خلوق صراحة، ولقطة جميلة. إذن الدولي واثق محمد، وهنا الضربة الركنية السريعة، ولكن الإبعاد حاضر بهذا التوقيت. كرة تلعب ولا زالت للغراف، لا زالت للفريق السومري الذي لا زال يحاول بأن يصل لشباك عبد سليم حماد.
هنا كرة لأتسام أو أوبانور يرسل كرة عالية داخل المنطقة الآن، الرأسية لم تصل، بذلك المتابعة حاضرة، وهنا التركيز المتواجد، وهنا العرضية وين تأخر بإرسال العرضية، وبذلك تحولت إلى رمية تماس. كرار جعفر يطالب الجماهير بالتشجيع بصورة أكبر للمساندة من على المدرجات، وهنا الكرة إلى رمية تماس، رمية جانبية. شوف هو يعني بالتصريح بوسائل الإعلام للمدرب حسين عبد الواحد تكلم بأنني سأحاول أن أجعلكم تشاهدون كيف نلعب على أرضنا وما بين جماهيرنا. هكذا هي تصريحات المدرب حسين عبد الواحد. بالمناسبة ودرب سبق وأن درب فرسان المملكة نفط ميسان، هو مساعد مدرب في فريق الشرطة برفقة أحمد صلاح ومؤمن سليمان الفترة الذهبية مع القيثارة، ولاعب دولي سابق بخط الوسط، لاعب لزاخة والزوراء والجوية والشرطة وأربيل ودهوك، وحصل على ألقاب عديدة، ولعب للمنتخب أيضا من 2009 إلى 2016. المدرب حسين عبد الواحد والحقبة الجديدة مع السفانة. أما الزلفاني الآن الكرة بعد أن كان يبحث عن المجد بالشوط اللقاء الأول، وصل حسين عبد الواحد وسجل هدفين، بانتظار الشوط الثاني من يحقق المجد الأكمل ومن يحقق الشهد للنقاط الثلاث بشوط اللقاء الثاني. ننتظر الآن الكرة بالوسط، محاولة لا زالت، هنا انطلاقة للميناء، هنا التسديدة وين؟ التسديد الله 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 على التصويبة، لكن مرت. الكرة مرت من اللاعب كرار جعفر بعد تصويبة من الخارج، وبذلك الكرة مرت. ننتظر الآن كرة من الطرف الأيمن. ما هي الأوراق التي سنشاهدها بشوط اللقاء الثاني بالنسبة للزلفاني؟ كرة تلعب لفريق الغراف وتتحول إلى رمية جانبية. الدقيقة الأخيرة ثم الدخول بالوقت البدل الضائع لهذا الشوط. شوط بسيطرة مينائية بهدفين مقابل لا شيء. حنشاهد صحوة من الغراف بالشوط الثاني أم سيبقى الميناء مسيطرا متقدما بهذا اللقاء؟ كرة تعود لعبد سليم حماد، موسم آخر مع الميناء بعد أن كان بفريق الكرخ. كرة تتحول إلى رمية جانبية، يبدو موسم ثالث لعبد سليم حماد. كم دقيقة سيقدم الدولي واثق محمد كوقت بدل ضائع. هذه كرة تلعب الآن رأسية تتحول من الطرف الأيسر، عملية الاسترداد لعبد الرزاق قاسم. عبد الرزاق يحاول أن يرسل كرة بالوسط، وبعد ذلك على اليمين على ما يبدو دقيقتان 120 ثانية تمت إضافتها نعم لنهاية شوط اللقاء الأول. هذه كرة يسارية أبعدت ولا زالت بالوسط الآن لمصلحة فريق الغراف. هذه كرة، هذه محاولة، هذه نقلة بالوسط، لكن يتدخل عبد الرزاق. تعود الآن بعد أن كانت التمريرة عن طريق اللاعب مومبا تصل من اليمين، لا زالت للغراف، محاولة للأبيض، متابعة، لكن الراية موجودة على ما يبدو مخالفة لفريق الغراف. هذا هو شريف عبد الكاظم، مخالفة يؤكدها حكم اللقاء واثق محمد. شريف عبد الكاظم أو على ما يبدو لم يؤكد مخالفة للغراف بل هي لفريق الميناء. الدقيقة الأخيرة لنهاية شوط اللقاء الأول. كرة تعود للحارس عبد سليم حماد. عبد سليم والكرة العالية اللي تجاوزت خط المنتصف ويتركها كذلك لحارس المدافع، يتركها لحارس حسين علي جودي. كرة عالية ترسل بعد ذلك عن طريق سعد ناطق، رأسية وإبعاد، وهنا الكرة بالوسط مومبا إلى مصطفى مؤيد.
لم نشاهد كثيرا بالشوط اللقاء الأول مصطفى مؤيد، فهل يظهر بصورة ممتازة بالشوط اللقاء الثاني؟ كرة الآن لليسار، متابعة لا زالت، عرضية خطيرة، متابعة للغراف، والتصويبة وين؟ التصويبة وين؟ دوران ممتاز، لكن الكرة تتحول إلى ضربة ركنية. تأخر بالتسديد والكرة تتحول إلى ضربة ركنية. ضربة ركنية أخرى على ما يبدو، كان متسللا أو لا. هذه الزاوية المائلة، أي نعم الراية كانت حاضرة، هذه اللقطة، لكن هي هذه اللقطة اللي تأخر بالتسديد اللاعب جابر محمد، والكرة تتحول إلى ضربة ركنية بهذه اللحظات. آخر محاولة بالشوط اللقاء الأول، آخر كرة عالية الآن والرأسية، لكن تتحول إلى لاعب الغراف، معها صافرا لنهاية شوط اللقاء الأول بتقدم السفانة فريق الميناء بهدفين مقابل لا شيء أمام الغراف، بانتظار الشوط اللقاء الثاني وماذا سيفعل يامن الزلفاني المتأخر بفارق هدفين. لا تذهبوا بعيدا، استراحة قصيرة ثم العودة. الثانية عشر أيها الأحبة، وسيف على كرة، يلعب الكرة عالية قريبة واصلة، لمسة يد وحكم المباراة. هدف الافتتاح عند البرازيلي دو سانتوس لم يأتي بالأولى ومباشرة أتى بالثانية، يسجل في هذه اللحظات الهدف الأول لفريق النفط. هنا كرة وصلت الرأسية الأولى، هنالك لمسة يد لكن مررت والبرازيلي على طبق من ذهب. هاك شوف الكرة ولاحظ هذه الجملة والتمريرة والكرة في المرمى، ولكن المتابعة أين؟ المراقبة أين؟ والكرة وصلت إلى المرمى بعد كل أين، والمحاولة كان فيها هدف أول. النفط شاهد سلسلة التمريرات، عملية فتح الخطوط، هذه واحدة. دو سانتوس ما شاء الله على البرازيلي، لاعب ممتاز حقيقة، نوعية لعب رائعة. للثاني بداية رائعة جدا وانطلاقة موسم لهدف جديد، ربما دو سانتوس البرازيلي ما شاء الله على سلسلة التمريرات، تفاهم كبير كما قلنا. شوف حيدر وضع كرة باتجاه البرازيلي، كوفوما الكونغولي يلعبها الافريقي باتجاه الامريكي الجنوبي، البرازيلي دو سانتوس ليضعها في المرمى من الراقص السامبا البرازيلي الذي يضعها في الجول ويعطي كرة رائعة جدا، اسيست جميل. هنا مرت من محمد مصطفى وفي زاوية محمد شاكر وضع الكرة دو سانتوس، وهدف مقابل لا شيء حتى الآن. كريستيان أرسلها بهذا الشكل، أراد تأمين الموقف، هل وفاق وفاء الطالب؟ الكرة الأولى بعد كرة، لكن هل وفاق جهة الدولي سالم عامر يبدو لاتخاذ القرار. سالم عامر يأتي بإشارة ركلة جزاء للموصل، وهناك الجماهير القرمة كلها خلف فهد، بينما كريستيان خلف جماهير الموصل. كريستيان يتقدم، جول أول للموصل. وإن سألوني أين يسكن المجد أقول في الموصل حيث التاريخ لا يموت. هدف أول يأتي بأقدام كريستيان البديل، ليأتي بفرحة لجماهير الموصل، أي فرحة في أي وقت قاتل في المباراة الأولى في الدوري، في موسم جديد، بمحترف جديد، بكرة جديدة، بهدف جديد. هذا الهدف
وهذه الكرة التي وضعها بقوة على يسار فهد طالب، ذهب باتجاهها، لكن كرة الإكوادوري صعبة، لكن كرة الموصلاوي صعبة. تعلن عن أول أهداف اللقاء، هدف أول في المباراة يرفع من إيقاع المباراة ويزيد الحماس ويثبت للجميع. أول كرة لماكنزي، ماكنزي والكرة العرضية لن يأتي، راوغ ثم السد. يا لها من تسديدة اختصر بها المسافة بين الحلم والحقيقة، وأرسل الحلم والحقيقة معا لجماهير القرمة. هدف التعادل. تحدث قبل قليل وقلت وصلنا الدقائق الأخيرة حيث تولد المفاجآت. هذه هي مفاجآت الدقائق الأخيرة في دورنا. تقدم الموصل لكن سرعان ما عاد القرمة. ماكنزي والتسديدة، جاء الحل من المدافع الذي يفعل ما لم يفعله المهاجمون، وبالتالي وقع مدافع الموصل بالمحظور. روبرتو باور الألماني ضحى في شباك حارس المرمى مهدي هاشم ويغالط زميله. اسمع عزيزي المشاهد شبكة قنوات الإعلام العراقي، اسمع صوت الجماهير الذي بدأ يعمل غليان. هدف لا يحرك المدرجات فقط، هدف حرك مدينة بأكملها. محمد سامي اللي تحدثنا عنه موسم ثالث مع القوة الجوية داخل منطقة الجزاء، وهدف هدف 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 أول لفريق القوة الجوية. الله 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 الله، القوة الجوية يسجل أول أهداف المباراة. سعد الروسان مع فريق القوة الجوية هو مهند أبو طه اللي انتقل إلى الدوري السعودي، الآن يأتي أردني آخر ليقدم مع فريق القوة الجوية ما يتمناه جماهير الصقور خلال هذا الموسم. لذلك المدافع سعد الروسان يضعها على يسار حارس المرمى علي كاظم ويسجل أول أهداف اللقاء. إذا سعد الروسان يفتتح التسجيل في لقاء الافتتاح لدوري نجوم العراق لهذا الموسم. لاحظ الفرحة لسعد الروسان. محاولة تبقى لنوروز، وهنا عملية تسديد الوصلاتي وهدف التعادل. هدف هدف هدف. الله الله، محمد دلاور، محمد دلاور يعدل النتيجة لنوروز. الله على نوروز، سرعان ما عاد إلى المباراة ويسجل هدف التعادل عن طريق محمد دلاور، عن طريق إبراهيم غازي والوصلاتي اللي هياها داخل منطقة الجزاء. حبيب الوصلاتي اللاعب التونسي، ومحمد دلاور لم يكذب الخبر يسجل هدف تعادل لفريق نوروز. لاحظ الإعادة، تمريرة حبيب الوصلاتي على قدم اللاعب محمد دلاور غير مراقب. محمد دلاور يسكنها في الشباك ويعدل النتيجة لنوروز. عدة فرق، إبراهيم يتقدم، إبراهيم غازي وهدف ثاني، جول لنوروز. هدف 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 ثاني لنوروز، إبراهيم غازي على حساب الضيف فريق نادي القوة الجوية بطل الدوري العراقي للموسم الماضي، القادم خلال هذا الموسم للحفاظ على اللقب والدفاع عن اللقب، لكن يصطد بفريق متحفز دائما لتحقيق نتائج جيدة مع المدرب العراب لنوروز طبعا ولي كريم، المدرب لنوروز واللي سبق وأن لعب لفريق القوة الجوية ولي كريم في فترة التسعينات، وأيضا لعب لفريق الطلبة. إذا نوروز هدفين، هدف لفريق القوة الجوية. لاحظ ردة الفعل نوروز وهدف سايمون مسوفا. سايمون مسوفا التنزاني يضاعف النتيجة لنوروز بغفلة من لاعبين فريق نادي القوة الجوية، يستغلها سايمون مسوفا ويسكنها في شباك مرمى القوة الجوية. مسوفا، لاحظ اللاعب التنزاني اللي يستغل تباطؤ دفاعات فريق نادي القوة الجوية وغير مراقب سايمون مسوفا، وقد يكون متسلل، قد يكون متسلل سايمون مسوفا. لاحظ اللقطة بالإعادة وعدم وجود رقابة دفاعية على سايمون مسوفا اللي يجد نفسه بمواجهة المرمى ويضعها بكل أريحية في مرمى فريق القوة الجوية. لكن أعتقد سايمون مسوفا قد تكون هناك عودة إلى الفار، هل يكون متسلل سايمون مسوفا ويعطي روحية للاعبي فريق القوة الجوية وممكن العودة لأجواء المباراة، لكن هذا الهدف قد يقلل من حظوظ القوة الجوية داخل منطقة الجزاء. خطيرة ممكن القوة الجوية، هيثم يسدد على المرمى وهدف ثاني، هدف ثاني للقوة الجوية. الله الله الله، هدف ثاني لفريق القوة الجوية. حلوة التسديدة، حلوة المحاولة. القوة الجوية 5 أهداف في الشوط الأول في مباراة الافتتاح، وهي
النتيجة ممتازة في افتتاح الدوري العراقي، 5 أهداف لغاية الآن وقابلة للزيادة في الشوط الثاني إذا ما استمر هذا الأداء للقوة الجوية ولنوروز. لاحظ الإعادة والتسديدة القوية من محمد جواد اللي تسكن على يمين حارس المرمى الحارس علي كاظم ليسجل. سعد يحاول التسديد، يقع الكرة داخل منطقة الجزاء، وهدف التعادل. هدف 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 للقوة الجوية. الآن محمد جواد يعدل، محمد جواد يعدل للقوة الجوية. الله عن نوروز 3-3. لاحظ الإعادة، لاحظ الرأسية اللي كانت عن طريق اللاعب والمدافع مسلم موسى، ردتها العارضة والقائم الأيمن لمرمى فريق نادي نوروز، ولكن محمد جواد يتابعها بشكل ممتاز ويضعها في المرمى ليعدل النتيجة للقوة الجوية. 3-3 النتيجة الآن ما بين نوروز والقوة الجوية بمباراة جميلة، مباراة ماراثونية ما بين الفريقين، والأكثر إثارة كانت في الشوط الثاني، لكن الإثارة تأتي في الدقائق الأخيرة ولصالح القوة الجوية بعدما عدل الآن محمد جواد النتيجة لتصبح النتيجة 3-3 ما بين فريقي القوة الجوية ونادي نوروز. في 24 مع المدرب سليمان رمضان، وعد الأندية الخليجية مع ميرال، خطيرة، الله، جول السومري السومري السومري، هدف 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 للسومري، هدف للغراف، هدف للغراف عن طريق الزامبي مومبا برنس مومبا بمتابعة رائعة وهدف رائع، هدف رائع، هدف جميل. برنس مومبا الزامبي بالدقيقة 41 يسجل للغراف من متابعة رائعة. لاحظ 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 الكرة والتسديدة القوية من تايو، افريقي لافريقي، ويسجل الان عن طريق اللاعب مومبا بمتابعة رائعة. هدف اول للسومري، هدف اول للغراف. في شباك دهوك، أول الغراف تأسس بال94، لكن من الناصرية الكل يتذكر. الله، عدل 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 عدل، جول البديل البديل البديل، عدل لدهوك وعاد دهوك وصقور الجبال عن طريق البديل البرازيلي إيغور. يا إيغور الرك يعدل لصقور الجبال، يعدل لدهوك 1-1. جول لفريق جول محمدي، هدف التعديل لصقور الجبال. الله الله الله، لاحظ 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 لاحظ، الله، صقور الجبال في شباك السومري وحبايب 1-1. عدل دهوك عن طريق البديل البرازيلي إيغور أورينيو، عالية الكرة بالراس، جول مصطفى سعدون يسجل برأسية رائعة. مصطفى سعدون برأسية رائعة يسجل أول أهداف المباراة بالدقيقة 70 من عمر اللقاء. مصطفى سعدون برأسية رائعة يسجل أول أهداف المباراة. اللاعب يسجل العام الماضي، الموسم الماضي، هدف في شباك نوروز، يسجل الآن بالدقيقة 70 أول أهداف المباراة برأسية رائعة، ولا أجمل ولا أروع، ينقذ من خلالها أبناء الخابور بهدف التقدم لمصلحة نادي زاقو عن طريق مصطفى سعدون بالدقيقة 70 من عمر المباراة. شوف رأسية رائعة تمر على يمين الحارس علي كاظم. قد يكون هذا أول الأهداف بالرأس،
الأمس 6 على بالقدم اليمين و2 بالقدم اليسار، وهذا أول الأهداف بالرأس. إذا واحد زاخلها شيء غاز الشمال. على فريق نادي كهرباء وبقيادة المدرب أحمد عبد الجبار محاولة تصويب. الله! الإمبراطور وبالضربة الأولى عن طريق البرازيلي، عن طريق ميليناتا، يسجل أول أهداف الإمبراطور هنا ليفجر المدرجات، ليسعد الجماهير، متيمنا ومتفائلا ومستحضرا لانطلاقة الموسم الماضي التي قدم فيها أفضل العروض في بدايتها. الله على التصويب القوية، الله على تسجيل الحضور الأول واللمسة الأولى والهدف الأول عن طريق ساحر السامبا، عن طريق ميليناتا، يسجل أول أهداف المواجهة وأول أهداف في بلاد الرافدين وأول أهداف مع الإمبراطور بتسييم وتصويب قوية بسرعة كانت صعبة على حارس المرمى أمجد رحيم، حاول معها لامسها ولكنها في النهاية اقتحمت ودخلت وسجلت وأعلنت عن تقدم فريق نادي أربيل بأول أهداف المواجهة، أول أهداف اللقاء 1-0 من همان طارق التي تواجه من دفاعات فريق نادي. الله يا الله! إنه موسم العودة إلى الأمجاد، إنه موسم العودة إلى منصات التتويج. أكو حزير بتصويبة قوية يريد من خلالها أن يبعث التحدي والمنافسة من جديد ليبصم على أجمل أهداف الدوري حتى الآن، وبهدف رائع. أي انطلاقة، أي بداية، هكذا أهداف تأتي في الختام ليس في البداية. أي بداية يا أكو حزير، أي بداية يا أربيل، أي بداية للإمبراطور. يا الله! العارضة وأمجد رحمة. بعد أن انتهت 45 دقيقة أولى بتقدم وأفضلية مينائية على حساب الغراف، الآن صافرة الدولي واثق محمد للإعلان عن بداية شوط اللقاء الثاني ستصل بعد لحظات. تغييرات الآن، فيرمينيو اللاعب البرازيلي بالنسبة لفريق الغراف يشارك بهذا التوقيت، وأنا وإياكم على مستوى هذا اللقاء 45 دقيقة متبقية ليامن الزلفاني وحسين عبد الواحد بشوط المدربين، بانتظار ماذا تخبئ لنا هذه المباراة. هل هنالك مفاجأة من الفريق السومري فريق الغراف؟ هل هنالك صحوة للمدرب يامن الزلفاني برفقة الفريق، أم سيبقى حسين عبد الواحد متقدما مسيطرا على أجواء اللقاء؟ بنفس التوقيت مباراة الموصل وكربلاء الذي يتقدم من خلالها الموصل على كربلاء بهدف نظيف، والآن انطلقت صافرة البداية كذلك لمباراة الطلبة ونوروز. الآن هذه المباراة 3 مباريات الآن بهذا التوقيت، جمال دورينا واليوم الختامي لحساب هذه الجولة الثالثة. نشاهد الآن ماثيوس فيرمينيو يشارك، وأوستام أتسام اللاعب الكاميروني يغادر بهذه اللحظات، واللاعب فيرمينيو اللاعب البرازيلي من شواطئ الكوبا كابانا إلى الأراضي العراقية وتحديدا هنالك بالبصرة، نقلة من الطرف الأيسر. نشاهد أنا وإياكم 45 دقيقة متبقية لنهاية هذا اللقاء. كرة بالوسط، مدى الحضر أيضا شارك وغادر جابر محمد. هكذا هي التغييرات اللي أجراها يامن الزلفاني، وهنا الكرة اللي لا زالت على اليمين والخط الدفاعي أو المتراجع عبد الرزاق في غاية الهدوء عبد الرزاق، وهنا الكرة تعود لفريق الغراف. عمار غالب من اليمين لا زال يحاول بتمريرة أرضية زاحفة، وهنا الكرة تعود إلى الخطوط الدفاعية. هذه هي النقلة لعلي فائز
علي فائز يرسل كرة علي، الله الله الله، ممتازة ممتازة هذه اللقطة، والغراف قريب لهدف التقليص، والرأسية أبعدت على الطرف الأيمن لفريق الميناء. تعود الكرة للسفانة بهذا التوقيت، سعد ناطق، الهدوء اللي لا زال يسيطر على الأجواء بالنسبة لفريق الميناء بعد أن تقدموا بفارق هدفين. سجل اللاعب كرار جعفر هدف الأول، وسجل أحمد عبد الحسين كذلك الهدف الثاني، وهنا انطلاقة للميناء. السرعة لم تكتمل والكرة اصطدت بحكم اللقاء، ستكون كرة إسقاط بهذه اللحظات. متابعة للعب، عودة إلى أوبانور اللاعب النيجيري، وهنا النقلة بوسط الملعب، تبادل التمريرات بذلك من الطرف الأيمن. هذا مصطفى مؤيد اللي تحدثنا عنه بشوط اللقاء الأول بأنه لم يظهر بصورة كبيرة كما عودنا هذا اللاعب الظهير الممتاز. هل نشاهد بالشوط الثاني مختلفا نشطا بصورة أكبر؟ كرة الآن تعود إلى اللاعب مومبا، اللاعب الزامبي مومبا، تصل الكرة بالوسط والغراف بفكرة ممتازة لكنها عادت، لكنها اصطدت. عمار غالب إلى مومبا، تهدئة الأمور، تهدئة الأوضاع، والكرات العالية لا زالت قائمة، والرأسية لمصلحة فريق الميناء. قدموا شوطا أول مميزا سفانا، والآن الشوط الثاني. هل تكون الكلمة الفاصلة لأبناء المدرب حسين عبد الواحد، أو هنالك رأي آخر للزلفاني والرفاق؟ كرة فيها صافرة لمصلحة الميناء، الميناء والغراف، والمواجهة الجنوبية الخالصة ما بين البصرة وذيقار. كرة تلعب وتنفذ بهذا التوقيت. الموسم السابق بعد أن هبط نفط البصرة وكان قريب من العودة هذا الموسم، لكن لم يستطيع العودة، العادة كربلاء وغازل شمال. وهنا الكرة والجولان كذلك، وهنا النقلة، وهنا المحاولة، وهنا انطلاقة، والثالث لولا الحارس حسين علي جولي يتصدى لفرصة هدف ثالث للميناء. مرت على ياسين سامي، طالع، شوف الجماهير الآن يؤازرون يشجعون، بالقلب لا زالوا واثقون. وهنا الكرة، هذا هو حسين علي جولي اللي حرمهم من هدف ثالث، وبذلك الكرة لمصلحة فريق الميناء. ننتظر ونترقب، ننتظر ونشاهد. خالد كردغلي اللي كان بالصورة، وهنا الكرة الضربة الركنية لفريق الميناء تنفذ لفهد اليوسف. هذه كرة عالية بخبرة السنوات لصاحب 39 سنة، عالية خطيرة، والرأسية مرت إلى خارج الملعب. هي ركلة مرمى للحارس حسين علي جولي. حسين علي جولي هنا جماهير الغراف يقطعوا المسافات من ذيقار إلى البصرة إلى ملعب الفيحاء، ولا زالوا يؤازرون ويشجعون الفريق رغم التأخر بالنتيجة. لكن هكذا هو العاشق والمحب الوفي والأصيل بكل الظروف، تشاهد يؤازر ويشجع فريقه. وهذه كرة القدم، يعني كما هنالك فوز هنالك خسارة وتعادل، هذا شيء طبيعي. أيضا عابد سليم حماد، تبادل التمريرات الآن مع سعد ناطق بالقدم الضعيفة يشتت الخطر، لكن الكرة تصل لمصلحة اللاعب مومبا إلى خضر علي يبحث عن تمريرة بالوسط، تصل الآن عن طريق اللاعب مرتضى علي لمصطفى مؤيد من الطرف في الأيسر. محاولة للغراف خطيرة للسومري، الآن محاولة لا زالت قائمة للأبيض، عالية الكرة، متابعة من عمار، هدف قريب، لكن عبد سليم يتصدى ويندفع نحو الأمام لإنقاذ الموقف. هذا هو عبد سليم حماد، يمرر الكرة بصورة سريعة بالوسط، تحضير لفهد اليوسف القادم من القيثارة مع الإنجازات والفترة الذهبية اللي قضاها مع الشرطة. كرة بالوسط، تغيير اللعب على اليسار، هذا هو خالد كردغلي. نعم، هي وصلت من مواطنة السوري فهد اليوسف. هذه انطلاقة من اليسار، كرار والبحث عن الثالث، مشروع البحث عن هدف ثالث بكرة عالية خطيرة، لكن يدخل الخط الدفاعي. بعد ذلك العودة، نعم، أوبانور المدافع الممتاز، انطلاقة للغراف، البحث عن هدف للتقليص، البحث عن هدف للعودة، البحث عن هدف لعودة الثقة. هكذا هو الغراف. هذه هي المحاولات اللي لا زالت قائمة
بالنسبة للأبيض، بالنسبة للسومري، يبحث من خلال هل التقليص والتسديدة التي اصطدت، وبعد ذلك محمد صالح يشتت الخطر إلى رمية جانبية ينفذها مصطفى مؤيد بهذا التوقيت. نعم محمد صالح القادم من بطل الموسم السابق، نعم القوة الجوية، تسديدة من مسافة بعيدة، وهنا المحاولة اللي كانت حاضرة بهذا التوقيت. فيرمينو اللاعب البرازيلي ماثيوس فيرمينو صاحب 27 سنة يشارك كبديل بشوط اللقاء الثاني. هكذا هي خيارات المدرب يامن الزلفاني. كرة بالوسط الآن، تبادل النقلات، تشعر بأن الفريقين الآن بالشوط الثاني اختلفت الصورة وتغيرت أمور كثيرة. اي نعم الميناء متقدم 2-0، اي نعم الميناء يلعب على أرض ما بين جماهيره، لكن الغراف لا زال يمتلك الرغبة ولم يستسلم بعد، وسيحاول ويقاتل من أجل هدف للتقليص. هل سيسمح لهم الميناء بذلك أو لا؟ الكرة الآن تصل بوسط الملعب عن طريق اللاعب محمد صالح، يختار العودة لسعد ناطق، سعد ناطق إلى فهد اليوسف، فهد إلى من؟ إلى الطرف الأيمن إلى سعد ناطق، سعد والتحضير الآن. هنالك الصافرة تواجدت، وهنا مبدأ إتاحة الفرصة لم تكتمل، بذلك قطعت الكرة. مومبا يعود لاستعادتها مرة أخرى، الصراع البدني، القوة الجسمانية. خالد كردغلي متابعة، لا يوجد هنالك صافر، الحكم يقول لك العب، حكم اللقاء يطالب بالاستئناف، والكرة الآن للغراف، هذه المرة أيضا العب، متابعة للعب، القوة الجسمانية، القوة البدنية، تدخلات المشروعة، لكن هذه غير مشروعة، هذه غير مشروعة يا أوبانور. تدخل ومخالفة لمصلحة فريق الميناء بهذا التوقيت. هو البرازيلي ماثيوس فيرمينيو. بعد ذلك الجنسيات العديدة المتواجدة بدورينا، هذا شيء ممتاز، لاعبين من الطراز الرفيع، وبذلك منافسة شرسة على المراكز للعب بصورة أساسية. لازلنا بالجولات الأولى، لازلنا بلحظاتها الأولى، تحدث عن هذا الموسم، لازلنا بالجولة الثالثة، اليوم تختتم هذه الجولة، ولا زال المدربين يختارون الأفضلية والثبات على التشكيلة أساسيا، يعني لا زالت هنالك أمور طويلة وكثيرة. بعد ذلك الكرة تصل بوسط الملعب، هذا هو مرتضى علي بالرقم 20. مرتضى يحاول أن يجد الطريق، خضر علي من اليمين، لا زالت قائمة لعمار غالب، عمار غالب بالواحد على واحد، أصبح أكثر من لاعب. خضر علي من الطرف في الأيمن، العرضية العالية داخل منطقة الجزاء، خطيرة للغراف، التسديدة وين؟ التسديدة وين؟ لكن الكرة أبعدت بهذه اللحظات. مومبا تشاهد بخط الوسط بصورة كبيرة، لاعب نشط اللاعب مومبا. الكرة لمصطفى مؤيد من الطرف في الأيسر، العاشقين والمحبين للميناء والغراف، العاشقين والمتيمين. وهنا الكرة، لكن القوة الجسمانية تتفوق، وعبد الرزاق في غاية الهدوء يمرر، وبذلك مباراة ثالثة لعبد الرزاق مع الميناء بأداء ثابت وممتاز وسلس. وهنا الكرة على ما يبدو غادرت إلى رمية جانبية لمصلحة فريق الميناء. شوط اللقاء الثاني نشاهد أداء مختلفا. نتكلم على الأداء تقريبا يعني فريق الغراف أكثر نشاطا بالشوط الثاني، لكن الميناء أكثر هدوءا بالخطوط الدفاعية، يعرف تماما كيف يخرج بالكرة. خالد كردغلي الآن، فهد اليوسف، عملية التراجع لأكثر من مرة، لكن هذه المرة فهد اليوسف يتحصل على هذه المخالفة. خبرة طويلة من هذا اللاعب صاحب 39 سنة، سبق اللعب للوحدات قبل أن يمثل الشرطة بالفترة الذهبية مع القيثارة. اي نعم لعب للوحدات الأردني. مخالفة للميناء، فهد اليوسف، نفذت الكرة بصورة سريعة لتعود إلى الخط الدفاعي بالنسبة للميناء. كرة من اليسار، عالية الكرة الآن بالوسط، تبادل التمريرات، لكن مومبا موجود، مومبا موجود، هذه خطيرة للغراف. عبد سليم يتدخل، لكن الراية موجودة، كان متسللا على ما يبدو مهاجم فريق الغراف. هذا هو عبد سليم حماد. اي نعم الاجواء حارة على مستوى حالة الطقس، الرطوبة العالية، لكن هذه الكرة اللي مررها اللاعب مومبا، وبذلك هي تصل على الطرف الأيمن.
مصطفى مؤيد. تغيير اللعب على الجهة اليسرى والقوة الجسمانية، وهنا المتابعة اللي لا زالت لفريق الغراف. فرصة للبحث عن تقليص النتيجة بالواحد على واحد. الله لو مر، لكن سعد ناطق يتدخل ولا زالت لمصلحة الغراف، والتسديدة لكن اعتلت وإلى خارج الملعب. هذه المرة أيضا من مومبا يسدد، لكن التسديدة مرت إلى خارج الملعب. برنس مومبا صاحب 25 سنة القادم من زامبيا. جماهير الميناء لا زالت تنشر الأفراح على المدرجات. وهنا هذه اللقطة، سعد ناطق الوقفة اللي كانت ممتازة بخبرة السنوات الطويلة، ولكن تسديدة مومبا اعتلت وتحولت إلى خارج الملعب. كرة بالوسط، خضر علي يختار العودة إلى أوبانور. تمريرة يسارية ممتازة، يستطيع الخروج بالكرة بصورة رائعة اللاعب أوبانور، لكن هنا الصراع اللي لا زال، وهنا السرعة الحاضرة بهذا التوقيت عن طريق اليساري، بل اختار أن يمرر عبد الرزاق، لكن اصطدت للمرة الثانية بهذا الشوط، اصطدت الكرة بحكم اللقاء الدولي واثق محمد. تأكيد هذه الأمور واردة، يعني غير جديدة. كرة الإسقاط ستكون حاضرة. هذا هو الالتحام البدني ما بين اللاعب البرازيلي ماثيوس فيرمينيو. هذه لقطة سعد ناطق وشريف عبد الكاظم اللي استرد الكرة بصورة ممتازة، وفهد اليوسف هو من شتت الخطر، وبذلك الكرة وصلت إلى مومبا اللي سدد، والكرة اعتلت إلى خارج الملعب. إذن خالد كردغلي يرسل كرة سريعة بهذا التوقيت. الانطلاقة اللي لا زالت، وهنا البحث عن كرة على الطرف الأيسر، لكنها تحولت إلى رمية جانبية، رمية تماس، رمية جانبية بهذا التوقيت. خالد كردغلي، عملية البحث عن المساحات، هذا ما يريد فريق الغراف، لكن الميناء لا زال مسيطرا على مستوى الخطوط الدفاعية. شاهد أنا وإياكم دقيقة 59، الأحداث تزداد صعوبة على الغراف، لكن هنا فهد يمرر إلى عبد الرزاق، والتسديدة من هذا المكان لكنها مرت، وبعد ذلك عادت إلى الوسط. هنا على الطرف الأيمن الانطلاقة والسرعة، البحث عن المساندة، لكن الكرة تمر. بعد ذلك يؤكدها حكم اللقاء. شاهد الشوط الثاني، نشاهد أشياء مختلفة بهذه اللحظات. الكرة تصل بالوسط لمصلحة فريق الغراف. الاستعادة أي نعم، الهجمات حاضرة، المساحات متواجدة لمصلحة الغراف، لكن الاستغلال لم يصل حتى هذه الدقيقة. الكرة لسعد ناطق تمرر بالوسط، انطلاقة لا زالت حاضرة، انطلاقة لا زالت قائمة. كرة لفهد اليوسف، البحث عن الوان تو، لكن انطلاقة حاضرة لا زالت قائمة للميناء الآن، والعرضية العالية من الطرف الأيمن، بل هي مرت إلى خارج الملعب. رمية جانبية لمصطفى مؤيد ينفذها إلى النيجيري أوبانور. نصف ساعة بالتمام والكمال هي المتبقية على نهاية الوقت الأصلي لهذا اللقاء. الميناء هدفين، الغراف لا شيء. الآن بهذه النتيجة الميناء وأربيل بصراع الصدارة، نفس الأهداف 4 سجل الميناء واستقبل هدف، وكذلك هو الحال مع أربيل، لكن إذا سجل الميناء المزيد ولم يستقبل هو اللي يسبح بالصدارة. ونذكركم بأن الجولة القادمة المواجهة ستكون ما بين الميناء وأربيل، لكن على أرضية ملعب فرانسو حريري بأربيل. إذا انتصر الميناء الآن بهذا اللقاء، سيكون لقاء الصدارة بالجولة القادمة، الجولة الرابعة. مخالفة يؤكدها حكم اللقاء على اللاعب عبد الرزاق قاسم. الدولي واثق محمد، والكرة اللي ترسل عالية داخل المنطقة، لكن تغادر، يتركها عبد سليم حماد، تغادر إلى خارج الملعب. يعني يوم أمس المباريات الجولة الثالثة، القوة الجوية اللي تعادل مع غازي الشمال بهدف مقابل هدف، الزوراء اللي انتصر برباعية نظيفة على نفط ميسان، الشرطة اللي حقق انتصار بهدف نظيف على الجولان، زاخو
اللي تعادل أمام ديالى بهدفين مقابل هدفين، وأربيل اللي انتصر على الكرخ بهدف نظيف. الجولة القادمة يوم السبت تنطلق بإذن الله تعالى. سلامات للاعب فريق الميناء كرار جعفر من اللاعبين النشطين، شاهد أكثر من مرة بمختلف زوايا الملعب مختلف المراكز. بذلك استئناف اللاعب الآن الدقيقة 62 الميناء يتقدم بهدفين اللاعب كرار جعفر وأحمد عبد الحسين. بذلك كرار يرسل كرة عالية داخل منطقة الجزاء، الآن أراد ترويضها لكن حسين علي الجولي هو الأقرب بهذه الكرة، يرسلها عاليا إلى وسط الملعب. جماهير الغراف لا زالت تمني النفس بأن يسجل الفريق هدف التقليص، وعاشقين الميناء يطمحون لأن تبقى النتيجة بهذا الحال، أو من الممكن أن يسجلون هدف ثالث. هذا ما يريده يعني جماهير الميناء، وهذا حق مشروع، هذا حق طبيعي لمصلحة جماهير السفانة. كرة تلعب إلى محمد صالح، يختار الإرسال إلى كرة بالوسط إلى الطرف الأيمن لمحمد صالح، لكن تعود هذه اللقطة لمسة اليد اللي كانت حاضرة على اللاعب حسام حباس. تغيير قادم، هذا هو حسن داخل بالرقم 24، موسم آخر مع الغراف، سبق وأن مثل نفط البصرة والنجف والنفط. حسن داخل من اللاعبين اللي قدموا موسم ولا أروع الموسم السابق، سجل أهداف جدا جميلة، صاحب تسديدات قوية من مسافات بعيدة. هذه هي أول لمساته. حسن داخل بكرة تعود الآن إلى القائد حسن داخل، تمريرة أرضية ممتازة لكن تصل لخضر علي. خضر علي متابعة لا زالت، مومبا مرة أخرى، مومبا يمرر، حسن داخل يختار التمرير ويعيدها لمومبا. تبادل التمريرات ما بين القائد الجديد الآن اللي شارك ثاني تمريرة صحيحة، ونقلة لمصطفى مؤيد من اليسار. هل يكون هو الحل؟ حسن داخل، هنا التسديدة من بعيد والكرة اصطدت، ومحمد صالح لم يبعد الكرة كما أراد بل زميله تدخل وشتت الخطر. هنا الضغط غرافي الآن، الضغط غرافي. الأبيض السومري سيحاول بهذا التوقيت. تغييرات ستجري أيضا من حسين عبد الواحد بمشاركة محمد داود وبنو فلافيو. كرة لا زالت الآن لمصلحة الغراف، تسديدة لكن سهلة بإحضان حارس المرمى عبد سليم حماد. نعم اللاعب الأنغولي بنو فلافيو القادم من أمانة بغداد أيضا هو سجل أهداف جميلة الموسم السابق، ومحمد داود سيشارك أيضا القادم من دهوك، سبق وأن كان لاعب للشرطة، متفاهم نسبيا مع فهد اليوسف وعبد الرزاق. الكرة تعود الآن لمصلحة فريق الميناء، نقل اللعب لا زالت لم تغادر. خالد كردغلي، وهي خيارات حسين عبد الواحد، من سيغادر؟ من سيغادر؟ نعم القادمين عرفناهم اللي راح يشاركون، بنو فلافيو ومحمد داود، الزلفاني والحديث. الزلفاني والتوجيهات، شوف غير راضي تماما، اعصاب، توتر، برفقة مساعدة ايضا صادق سعدون. من اول المغادرين؟ محمد داود وبنو فلافيو. حسين عبد الواحد واجراء التغييرات بهذه اللحظات. كرار جعفر اول المغادرين بالرقم 10. هنا الكرة ترسل من اليسار، بعد ذلك تشتيت الخطر على مستوى الرأس بالوسط الآن إلى أوبانور. أوبانور تغيير اللعب على اليسار، لا زالت قائمة هذه المحاولة لكن الأقرب إلى رمية جانبية لمصطفى مؤيد. مصطفى مؤيد، ماثيوس فيرمينيو البرازيلي يحتج، والكرة ترسل إلى حسن داخل. حسن داخل، فلافيو هو اللي شارك وحسام حباسي هو اللي غادر، هذا هو التغيير الآخر. وهنا الكرة الخطيرة لمصلحة فريق الغراف، تحضير لخضر علي. خضر علي ينتظر لكن الراية هل كانت موجودة؟ على ما يبدو نعم الراية موجودة، الراية موجودة بهذا التوقيت. وهنا جمال دورينا، دوري نجوم العراق، موسم آخر، حكاية أخرى، بطل جديد أو يعني طموح جديد. لننتظر
ننتظر الدقائق المتبقية ماذا سيقدم من خلالها الغراف والميناء. أصحاب الدار أصحاب الأرض لا زالوا متقدمين، لكن الغراف لن يرفعون الراية البيضاء. الغراف لا زالوا يحاولون، لا زالوا يطمحون مع تغييرات يامن الزلفاني. هل نشاهد هنا أهداف أو لا؟ كرة من اليسار، مصطفى مؤيد يبحث عن العرضية، بل اختار أن يعود ويمرر على الطرف الأيسر. مصطفى مؤيد مرة أخرى يلعب كرة عالية داخل المنطقة، خطيرة. الله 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 الله، مرت على الغراف، مرت وضاعت عليك يا مرتضى علي، ضاعت على مرتضى. فرصة كانت قريبة جدا بأن يسجل من خلالها فريق الغراف، لكن كان متسللا حتى لو سجل مرتضى علي. إذن الكرة لمصلحة الحارس عبد سليم حماد، تنفذ لسعد ناطق. كرة من الطرف في الأيمن، بعد ذلك التحضير لياسين سامية. اللاعب السوري ياسين سامية يتلاعب ويدور وينتظر التحركات بهذه اللحظات. نقلة عالية لكنها بعيدة كل البعد. هذا هو موسم آخر للاعب السوري ياسين سامية صاحب 28 سنة، اللي سبق ولعب لأربيل، وقبل أربيل لعب للكرامة السوري. كرة لسعد ناطق الآن، تجربة أخرى بمحطة أخرى وموسم آخر بالنسبة للسوري ياسين سامي. هذه كرة لفهد اليوسف، الاستلام الممتاز. الله على الاستلام، استلام ولا أروع، ومحافظة على الكرة. هذا هو عبد الرزاق بخارج القدم، يقدم مباراة كبيرة. شوف يامن الزلفاني غير راضي، أعصاب. الجولة الثالثة وفريقه لم يتعرض لأي هزيمة بالجولتين الماضيتين، لذلك اليوم يتفاجأ بهذه النتيجة منذ الدقيقة 23. هو متأخر بفارق هدفين. وهنا كرة لعبد الرزاق، عملية المداورة، عملية الإرسال. هذا بنو فلافيو يبحث عن المساحات. عبد الرزاق يهدئ اللعب. الكرة تعود الآن مرة أخرى من هذه المساحة. هل يصوب تصويبة؟ لكن بعيد، تسديدة بعيدة عن طريق اللاعب التونسي مالك ميلادي، قادم من الدوري التونسي وسبق وأن مثل أحد قطبي الدوري التونسي نادي الترجي. إذن كرة وقريبين من الدخول الدقيقة 70، 20 دقيقة متبقية يا من تشاهد معنا عبر قنوات شبكة الإعلام العراقي. السفانة والسومري، ذي قار والبصرة، الغراف والميناء. كرة للسفانة الآن، انطلاقة للميناء من الطرف في الأيمن، لا زالت قائمة. هنا الأزرق يحاول للبحث عن هدف ثالث، لكن تأخر محمد داوود، وواثق محمد يطالب باستئناف اللعب. كان بإمكانه أن يمرر لبنو فلافيو، كان بمفرده، لكن أراد السرعة، أراد بأن ينطلق كالسهم محمد داوود. هذه اللقطة أمام أوبانور ومحمد داوود. هذه اللقطة كانت تستحق الصافرة أو لا نعلم. نترك الأمور التحكيمية للطاقم التحكيمي، وبالتأكيد هو صاحب القرار النهائي، لكن لم يمرر بنهاية المطاف لاستمرارية اللعب. ليس هنالك شيء. كرة للغراف الآن، هذه خطيرة، سلاح العرضيات، لكن تأخر، وبعد ذلك لم تغادر بعد، لا زالت قائمة. وهنا التمريرة للوسط، فهد اليوسف، تبادل التمريرات، يا سلام على خبرة السنوات. وهنا الكرة اللي تصل لفريق الميناء لكن يخسرها بنهاية المطاف، تعود مرة أخرى لمصلحة فريق الغراف. تبادل النقلات، ماثيوس فيرمينيو البرازيلي يختار العودة مرة أخرى. هذا هو مرتضى علي، مرتضى يمرر للقائد حسن داخل، حسن من بعيد، هي كراته، هذه كراته. لا تستغرب إذا تشاهد حسن داخل يسدد من هذا المكان، هي كراته، هي تسديداته، هي أهدافه. حسن داخل من اللاعبين المميزين. كرة بالوسط، نقلة من الطرف في الأيمن، لا زالت قائمة بالنسبة للميناء. خالد كردغلي، هل غادرت الكرة؟
اصطدت الكرة بالمدرب يامن الزلفاني، وبذلك اعتذار ولقطة مليئة بروح الرياضية العالية كانت من خالد كردغلي والزلفاني. لكن الزلفاني اليوم غير راضي تماما على الأداء، ممكن يصلح الطريق بقادم الجولات، لكن لم تنتهي المباراة بعد. خلينا نشوف. أيضا حيدر سالم يشارك الآن، يغادر محمد صالح. حيدر سالم اللي كان الموسم السابق مع أمانة بغداد، قبل الموسم السابق كان مع الميناء. هذه كرة من هذه المسافة عن طريق أوبانور، لكنها تعود للميناء، تعود مينائية فلافيو، وفرصة لهدف ثالث، هدف فلافيو الأنغولي إلى السوري. فهد الآن خطيرة الآن، لكن الكرة أبعدت إلى ضربة ركنية. أوبانور قدم مجهود بدني عالي، كذلك هو الحالي فهد اليوسف. لذلك فلافيو اللي مرر لفهد، والكرة اللي تحولت بعد ذلك إلى خارج الملعب. عاد لتصحيح المسار، لتصحيح الخطأ اللي ارتكب اللاعب النيجيري أوبانور. وهنا الكرة اللي اصطدت وعادت مرة أخرى لتشديد الخطر. أرضية الملعب جميلة، ملعب الفيحاء، المدرجات جميلة، كل شيء جميل بهذه المباراة. الغراف بأسماء المميزة، الميناء كذلك بأسماء واستقطابات الجديدة. حسين عبد الواحد فترة التوقف الآن للتبريد، كولينج بريك، فرصة لالتقاط الأنفاس مع هذه الأجواء الحارة على مستوى حالة الطقس، وأيضا تلقي التوجيهات مع إضافة أسماء جديدة ستكون قادمة بالدقائق المقبلة. هذه هي البصرة يا جماعة، هذه هي من سماء ملعب الفيحاء، واحدة من اللقطات الجميلة. إذن نادي الميناء اللي لا زال متقدم بهدفين مقابل لا شيء. بالمناسبة الميناء الموسم السابق سجل 41 هدف، لكن بالمجمل هو استقبل 47. فاز ب10 لقاءات، تعادل ب12، لكن خسر 16 مباراة، وهو نفس العدد اللي خسرها فريق الغراف الموسم السابق. لكن الغراف انتصر ب11 مباراة وتعادل كذلك ب11 مباراة. هذه لقطة الهدف الأول اللي سجل اللاعب كرار جعفر بعد تمريرة جميلة بدأت من عبد الرزاق إلى حسام حباسي ووصلت لكرار جعفر. والهدف الثاني اللي سجل عن طريق الظهير أحمد عبد الحسين. وبالنسبة لفريق الغراف الموسم السابق، أكبر انتصار حقق الموسم السابق وهو موسم الأول بدوري نجوم العراق هي الانتصار على فريق القاسم بنتيجة 5-1. انتصر على النجف 3-0، وأكبر خسارة تلقاها هي 3 أهداف، ثلاثية نظيفة أمام القرمة وثلاثية مقابل هدف أمام الطلبة. إذن ننتظر ما تبقى ربع ساعة أخيرا على نهاية هذا اللقاء. تحدث عن الوقت الأصلي، لازلنا نشاهد، لازلنا نترقب. الميناء يتقدم بهدفين منذ الدقيقة 23 من شوط اللقاء الأول، والشوط الثاني حتى اللحظة لم نشاهد به أهداف لا للغراف ولا للميناء. مصطفى مؤيد من اليسار، حسن داخل، نقلات وتمريرات سريعة، تراجع ملحوظ لفريق الميناء للمحافظة على هذا التقدم. هل يكون هذا التراجع من صالح الميناء أو لا؟ يا حسين عبد الواحد اندفاع كتيبة الزلفاني. رمية جانبية الآن، مومبو بهذا التوقيت تغيير اللعب عن الخط الدفاعي عن طريق المدافع علي فائز إلى اليسار مصطفى مؤيد، تعود إلى أوبانور. أوبانور يرسل كرة يسارية عالية، الأقرب الآن خالد كردغلي يتدخل والكرة تتحول إلى رمية جانبية. هذا ماثيوس البرازيلي، تعود من اللاعب مومبا إلى علي فائز.
مرة أخرى الكرة بالوسط. توجيهات المدربين حسين عبد الواحد ويامن الزلفاني تعود إلى مومبا بهذا التوقيت. نقل اللعب، علي فائز يرسل كرة عالية من الطرف الأيسر، عملية الانتظار لإيجاد الحلول والمساحات، لكن بعد ذلك الكرة تصل إلى الوسط. نقل اللعب لا زالت لم تصل لفهد اليوسف، الآن وصلت بذلك الكرة لخالد كردغلي. خالد إلى فلافيو، ماذا هنالك يا واثق محمد؟ لاعب فريق الغراف. سلامات للاعب فريق الغراف. نتمنى مشاهدة الإصابات بالتأكيد، لكن ماذا جرى؟ يطالب بالمخالفة، وهنا واثق محمد على ما يبدو سيطالب باستئناف اللعب. ماذا هناك؟ هذه اللقطة سعد ناطق ومرتضى علي. رمية جانبية الآن ترسل بصورة سريعة لفلافيو. فلافيو يخسرها وتعود مرة أخرى إلى رمية تماس. رمية جانبية. الأجواء أصبحت أكثر صعوبة على فريق الغراف، كلما مر الوقت كلما اقتربت المباراة من النهاية تزداد الصعوبات. الله على اللوحة، الله على جماهير الميناء. الكرة تصل إلى الوسط، وبعد ذلك التحضير الآن لعبد الرزاق من هذا المكان، يمرر على الطرف الأيمن محمد داوود، والكرة إلى فلافيو، والتسديد لحسين علي جولي هو الأقرب. تدخل وصافرة ومخالفة واضحة، ومعها بطاقة صفراء على أحمد عبد الحسين. صاحب الهدف الثاني يتحصل على البطاقة الصفراء. أحمد عبد الحسين قادم من أمانة بغداد، لعب للقرمة وللنجف وللزورة والبدايات مع الناصرية. أحمد عبد الحسين بداياته هناك مع الناصرية في ديقار، واليوم يواجه الغراف. الكرة تتحول من الطرف الأيمن لمصلحة فريق الغراف. هذا علي فائز يلعب كرة عالية بهذا التوقيت، ارتقاء ممتاز من سعد ناطق، لكن الكرة تعود مشروع المرتدة الآن للميناء. ممكن المساحات للبحث عن هدف ثالث. هذا فهد اليوسف الانطلاق، لكن تهدئة الأمور هذا ما يريده خط الوسط للاعبي الميناء. هذه الكرة تعود الآن لعبد الرزاق، اصطدت مرة أخرى، تعود للغراف. هل هنالك هجمة عكسية؟ بعد ذلك تعود إلى الفريق السومري. عالية الكرة، هل هنالك راية أو لا؟ لكن عبد سليم حماد هو الأقرب، ويترك الكرة تغادر إلى خارج الملعب. دخلنا بالدقيقة 80. جماهير الميناء منذ الشوط الأول والأفراح منتشرة على المدرجات. ويامن الزلفاني ومساعدا العماني على خلفان. مهمة أخرى، مهمة جديدة بعد تقديم يعني أكثر من موسم ممتاز مع ديالم. كرة بالوسط الآن، نقلة لمصلحة حيدر سالم إلى فلافيو، تمريرة ذكية والثالث قريب والتصويبة، لكن الحارس يتصدى لكرة ياسين سامية. باللقطة الماضية حسين عبد الواحد على ما يبدو غير راضي على الفرص التي أهدرت بهذه اللحظات. الله يا فلافيو، تمريرة ذكية، هل تصدى لها حسين علي جولي أو هي ذهبت مباشرة إلى الخارج؟ ياسين سامية سجل هدف الأول هذا الموسم بالجولة السابقة، وهنا الرأسية من حيدر سالم لكنها مرت إلى خارج الملعب. الدقائق الأخيرة، الميناء هدفين والغراف لا شيء.
كرة تصل من الطرف الأيمن الآن. عملية الانتظار للتحضير للاعب خضر علي. أوبانور، مومبا بوسط الملعب. تبادل التمريرات، تبادل الكرات، وبذلك الكرة تصل إلى خضر علي من الطرف الأيمن. هذه هي اللقطة اللي شاهدناها بالإعادة، لكن هنا المتابعة. خلينا بالمباشر، والكرة الخطيرة، لكن عبد سليم حماد بماذا يطالب لاعبي الغراف؟ بماذا يطالب لاعبي فريق الغراف؟ هنالك لاعب يشكو من إصابة، شوفها بالإعادة. هذه هي العرضية اللي كانت حاضرة، لكن ماذا جرى؟ يوجد لاعب على ما يبدو يشكو من إصابة. سلامات لأحمد الحضري. بذلك الكرة تعود الآن. اللاعب التونسي أحمد الحضري موسم آخر مع فريق الغراف. هذه كرة عالية لكنها تغادر إلى خارج الملعب. ركلة مرمى للحارس عبد سليم حماد. بالمناسبة الشوط الأول كان يعني أكثر شراسة من الناحية الهجومية، من ناحية الوصول. الآن التحفظ أصبح يعني بصورة كبيرة. فريق متقدم بفارق هدفين يريد المحافظة. هنا جماهير الغراف يعني قريبين من تلقيهم أول هزيمة هذا الموسم، لكن لم تنتهي المباراة بعد. لا يمكن أن نجزم بأن الغراف قد خسر والميناء قد انتصر. خلينا نشوف، لكن بفارق هدفين يعني تكلمنا بالواقع. الكرة تعود بالوسط لعبد الرزاق. خاطئ الكرة من الخطوط الدفاعية، وانطلاق الآن لمصلحة الحضري. أحمد الحضري يزيد بالسرعة والتسديد، وعبد سليم حماد مرة أخرى يتصدى لخطورة الحضري. الكرة تصل الآن من اليسار. خالد كردغلي إلى فلافيو. تبادل التمريرات والكرات السريعة على فهد اليوسف. يعني ما شاء الله 39 سنة يلعب مباراة كاملة. هذه كرة عالية لا زالت قائمة، لا زالت حاضرة. هنا خطيرة لياسين سامية اللي لا زال يبحث، لكن محاصر ومخالفة يؤكدها الدولي واثق محمد. مخالفة يؤكدها وسط يعني استغراب من المدافع أوبانور في هذه اللقطة. خلينا نشوف، خلينا نشاهد هذه اللقطة اللي تدخل من خلالها اللاعب علي فائز على ما يبدو، وارتكب المخالفة لمصلحة فريق الميناء. ننتظر ونترقب، ننتظر ونشاهد. مخالفة للميناء من مكان نوعا ما قريب على منطقة العمليات. يستاهلون هذه الفرحة جماهير الميناء لسنوات ومواسم صعبة قضاها الفريق. إذا المخالفة ركلة حرة مباشرة من مكان قريب. هل يفعلها محمد داوود؟ هل يسجل هدف ثالث من هذا المكان؟ يتقدم الآن وحسين علي جولي. حسين علي جولي يتصدى لهذه التسديدة. الله على تسديدة جميلة، لكن الحارس حسين علي جولي يتألق ويتعملق باللقطة الماضية. خلينا نشوف ضربة ركنية 5 دقائق أخيرة. هذه تسديدة محمد داود، وهذا هو التصدي حسين علي جولي. ضربة ركنية فهد اليوسف. الآن فهد اليوسف، تركيز عالي من لاعبي الميناء داخل منطقة الجزاء. عالية الكرة خطيرة، وحسين علي جولي مرة أخرى. حسين علي جولي يرسل كرة عالية، البحث عن الحضري من الطرف الأيسر. بعد ذلك الاستعادة والكرة تتحول إلى رمية جانبية تنفذ بصورة سريعة. 5 دقائق الأخيرة. ماذا تخبئ لنا يا واثق محمد؟ ماذا هناك؟ لماذا يؤكد الدولي واثق محمد؟ مباراة ممكن تكون للنسيان لجماهير الغراف. تصحيح المسار بإذن الله ستكون حاضرة بالجولات القادمة. جمهور يعرف تماما مدى العشق والحب والانتماء للفريق. شاهدناه عندما كانوا بالدوري الممتاز كيف كان مدرج ملعب سوق الشيوخ. هذه كرة عالية الآن داخل المنطقة خطيرة. الله
كيف مرت وكيف ضاعت، كيف مرت وكيف ضاعت على الغراف. كانت ممكن أن يسجل من خلال الغراف ويمتلك الرغبة للعودة، لكن العبد سليم حماد، عبد سليم حماد والميناء يرفضون تلقي الهدف بهذه اللحظات. خالد كردغلي يتحصل على الرمية الجانبية، مجهود بدني عالي، مباراة صعبة على الطرفين رغم تقدم الميناء، لكن واجهوا صعوبات بهجمات الغراف، وكان قريب جدا جدا لاعب الغراف من إضافة هدف تقليص النتيجة. هذا خالد كردغلي، شوف هذه اللقطة، شوف هذه اللقطة، عرضية مصطفى مؤيد المثالية اللي وضعت المهاجم مع الحارس، لكن عبد سليم حماد يتألق ويتصدى ببراعة للكرة الماضية. دقيقة 88 اللحظات تمر الآن، تقترب من النهاية. فهد اليوسف يحاول بأن يجد الطريق، يحاول أن يمرر، بل مرر، ولا زالت للميناء تبادل النقلات، تبادل التمريرات، والكرة اللي تحولت عن طريق اللاعب مومبا يخسرها أمام عبد الرزاق. قدم مباراة كبيرة اليوم عبد الرزاق، لكن فلافيو والتمريرة اللي غيرت مسارها بهذه اللحظات. كرة لا زالت للخط الدفاعي، صراعات جسمانية، صراعات بدنية ما بين محمد داود وحسن داخل باللقطة الماضية. ننتظر ونشاهد. هذا هو محمد داود، وصل حديثا مع السفارة، هذا قضى الموسم السابق مع دهوك لاعبا للشرطة، كذلك الفترة الذهبية. تغييرات التي أجريت: فهد اليوسف يغادر بالدقيقة 88، رسول فاضل هو اللي شارك، وهنا كرة لمصطفى مؤيد من اليسار، هذه عالية والأقرب الخط الدفاعي، بعد ذلك تشتيت الخطر إلى الوسط. تعود للخط الدفاعي الآن علي فائز، أيضا تغيير آخر، ياسين عدنان يشارك بهذا التوقيت، والكرة تعود لعبد سليم حماد. عبد سليم بهذا التوقيت، كرة بالوسط، إجراء التغييرات وتقديم الإضافات، هذا ما يفعله المدرب حسين عبد الواحد. تعود الكرة لفريق الميناء إلى حارس المرمى. نذكركم بنفس التوقيت الموصل وكربلاء اللي يتقدم الموصل 2-0 على كربلاء، وهنا الميناء يتقدم بنفس النتيجة، لكن لقاء الطلبة ونوروز لا زال من دون أهداف، وقريبة نهاية شوط اللقاء الأول. هنا انطلاقة، هنا فلافيو، هنا الأنغولي يمرر الآن، تمويه ممتاز، تصويبه، الله الله، جول ولا أجمل ولا أروع، يا ساتر يا ساتر. عبد الرزاق قاسم بصاروخ، صاروخ قذيفة لا تصد ولا ترد، وبالثلاثة يسجل الميناء هدف ثالث بالدقيقة 90 عن طريق عبد الرزاق قاسم بتسديدة قوية وجميلة، ولا أروع ولا أجمل. الله عليك يا عبد الرزاق، هذا الهدف جعل الميناء بالصدارة، هذا الهدف جعل الميناء بالصدارة بفارق الأهداف، بفارق الأهداف. شوفوا التمويه الممتاز، الله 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 الله، على قدم يمنى قوية لا تصد ولا ترد يا عبد الرزاق. وهدف ثالث بالدقيقة الأخيرة يسجل الميناء بشباك فريق الغراف. الآن أصبح برصيد الميناء 5 أهداف ومستقبل هدف واحد، وهو الآن متصدرا لسلم الترتيب. تعود ليالي الميناء وتعود ذكريات السفانة، و3 أهداف مقابل لا شيء. وهنا المباراة صعبة جدا كانت على الغراف وعلى المدرب يامن الزلفاني. حسين عبد الواحد يستمر بنتائجه الإيجابية، يستمر بطريقة لعبه المميزة، وبذلك الغراف كانت له أكثر من فرصة، ممكن كان يسجل هدف التقليص ويعود، لكن لم يستغل هذه الفرص، والميناء من أنصاف الفرص يسجل الآن هدف ثالث. 3 دقائق تم تقديمها كوقت بدل ضائع، وانتهت منها واحدة ومتبقي 2، 120 ثانية على نهاية هذا اللقاء. مصطفى مؤيد، عالية الكرة، لكن الأقرب خالد كردغلي،
وبنو فلافيو اللاعب النشط اللي أجرى تغيير ممتاز. حسين عبد الواحد بإضافة فلافيو اللاعب الأنغولي، وبذلك الثلاثية نظيفة سجلت بأقدام كرار جعفر وأحمد عبد الحسين وعبد الرزاق قاسم. هنا المرور لكن تدخل كان موجود ومخالفة، مواجهة من الأنغولي والزامبي مومبا. ننتظر الآن دقيقة ونصف متبقية أو أقل. جماهير الميناء تنتشر الأفراح على المدرجات بملعب الفيحاء. كرة تعود الآن مرة أخرى لمصلحة الغراف. عملية قطع الكرة كانت حاضرة وعودة للحارس حسين علي جودة. يعني عندما تكلمنا عن الموسم السابق أكبر نتيجة تلقاها فريق الغراف هي نتيجة 3-0، وبذلك كانت عن طريق نادي القرمة. والخسارة الأكبر الثانية الموسم السابق كانت أمام الطلبة 3-1، وهنا بالجولة الثالثة تلقى هذه النتيجة. يامن الزلفاني بالتأكيد سيحاول وأن يجد الحلول ويصلح الثغرات بقادم الجولات. فريق الغراف من الفرق المحترمة القوية المميزة اللي وضعت نكهة خاصة بدور النجوم منذ الموسم الماضي، وبذلك مصطفى مؤيد يرسل كرة عالية على الطرف الأيسر. الأقرب محمد داود اختار العودة والكرة مستخلصة وخطيرة للغراف، لكن الصافرة حاضرة مخالفة لمصلحة محمد داود. ميناء هذا الموسم مختلف، ميناء هذا الموسم صراحة فريق ممتع، وبانتظار باقي الجولات. لازلنا بالبداية، لازلنا بأول الجولات لننتظر ماذا تخبي لنا الجولات القادمة. الوقت الأصلي انتهى والوقت البدل الضائع كذلك انتهى بانتظار صافرة الدولي وثق محمد لإعلان عن نهاية أحداث هذا اللقاء. مبارك للسفانة، مبارك للميناء، أداء ونتيجة وانتصار مستحق بثلاثية نظيفة سجلت عن طريق اللاعب كرار جعفر وأحمد عبد الحسين، وأخيرا سجل اللاعب عبد الرزاق قاسم. إذا حسين عبد الواحد يستمر بنتائجه الإيجابية، يامن الزلفاني سيعوض بالجولات القادمة. نتمنى الموفقية لكل الفرق. أرجو أن أكون وفقت بالتعليق على هذه المباراة. تقبلوا تحياتي، كان معكم حسين سمير وإلى اللقاء.